وقل رب زدني علما. طيب اعرفكم بنفسي انا مين وبعمل ايه. الناس اللي هي ما تعرفنيش، انا اسمي عمرو الفصل. انا طالب في المعهد الدعاء، طالب فاشل يعني عشان محدش يظن ان انا سنه ثانيه، واصلا صيدلي رحت 92 من اسكندريه. عندي اكسبيرينس 14 سنه في المالتي ناشونال كومبانيز. I went through the whole process لغايه لما وصلت الهيد اوف وان، لغايه ما وصلت اعلى الحمد لله رب العالمين زي فضل الله من يشاء. كنت ماسك منصب كويس في شركه فارماسيوتيكال. اشتغلت في كذا مجال، اشتغلت في السيلز وفي الماركتنج وفي الريجولاتوري، يعني عديت على كذا ديبارتمنت واشتغلت في بزنس ديفلوبمنت لغايه لما وصلت فارما ديفيجن مانجر. I attended more، يعني حضرت اكثر من 35 ورك شوب، كنت في بعض منهم مشارك، كنت في بعض الاخر محاضر. في معظم يعني في اليونايتد ستيتس، رحت امريكا ورحت في اوروبا ورحت سنغافور ماليزيا، كانت كلها محاضرات وتريننجز. وحاليا انا بارتنر واتش ار دايركتور في شركه شغاله في البيزنس كونسلتنج اسمها هانز اون مانجمنت كونسلتنج. ده انا ببساطه، وان شاء الله هنقعد مع بعض على موضوع المحاضره دي. هنتكلم خلالهم في ايه؟ الموضوع انترفيو سكيلز. اوكي، هنتكلم في انترفيو سكيلز. ايه علاقه الانترفيو سكيلز يعني باللي احنا بنعمله هنا في زدني وجايين ليه؟ فممكن نضيع وقت ده درس ليه. فيعني انا عايز اقول بس يعني ان الموضوع كله منظومه متكامله، وبس نظبط بقى البوسطه بتاعتنا. علاقه محمد عمر، علاقه محمد عمر نتكلم على البوسطه صح؟ نظبط شويه كمان موضوع البوسطه كده، ونظبط نيتنا واحنا قاعدين، وايه الاوبجيكتيف او ايه النيه اللي احنا حاضرين في الانترفيو سكيلز. قول ان صلاتي ونسكي وحياي ومماتي لله رب العالمين، يعني كل ما افعله في حياتي هو لله رب العالمين. يكون نيتنا واحنا قاعدين ان احنا ناخد بوزيشن كويس، ناخد بوزيشن كويس. اولا ان شاء الله بعد ما نحضر الميتنج ده تاكدوا ان اللي هيخش انترفيو عالي صوت يعني ما تخبيش على الامتحان. فان شاء الله الهدف ان هو اللي يحضر الانترفيو يخش ده جوب از ماين، يعني الوظيفه بتاعت حضرتك او بتاعت حضرتك. طيب ازاي احصل على الوظيفه بتاعتي؟ مبدئيا انا خريج مش لاقي شغل، وازاي احصل على الوظيفه بتاعتي؟ الموضوع فيري سيمبل. ده السوق الحالي. حضرتوا مدحت مدني؟ شفتوا مدحت مدني؟ حضرتوه؟ صح؟ قال لكم في جاب وفي فجوه، وسام تايمز اللي بيشتغل في شركات عارف ان عندنا بوليسز يعني متبعه في بعض الشركات قد تكون اقرب للواقع، ان انت محتاج كارت اللي يحمله عشان تخش وتاخد الجوب او اللي انت عايزه. This is not the case. Sometimes في بعض الناس طبعا واخده وظائف هي مش عاجباها، بعض الناس واخده وظائف مخنوقه منها فعايزه تغير. قد يكون احد الاهداف برضه ان انت عايز تغير وظيفتك، يعني زميلك اللي قاعد في الشغل رفيع زياده عن اللزوم وانت عايز واحد عشان ايه تصد معاه. لا بصراحه احنا مش جايين نتكلم في القصص دي، احنا جايين نتكلم في سكيلز، في شويه مهارات. هنتكلم في مربعات هنركبها مع بعض وهنشوف ازاي ممكن احصل على الوظيفه بتاعتي. في سكيلز مهارات، وفي اورجنايزد جوب سيرش ازاي ادور على الوظيفه غير ان انا ابص على الجورنال واستنى الجورنال. ومحتاج اتيتيود، دي اللي انتوا بتاخدوها بقى، كل المحاضرات انت بتاخدها عشان تغير اليور بيهيفير والاتيتيود. على فكره بس نسيت برضه انا بعرف من نفسي اقول لكم على بعض العيوب اللي عندي. بعض العيوب اللي عندي هتيجي بقى على طول انجليزي وبتكلم بسرعه. فانا عايز اللي يحس ان انا فرقت كده بسرعه يرفع ايده او يرفع سماعه تليفونه يكلمني وانا هحاول ايه ابطأ شويه طول. اوكي؟ طيب بس انا عندي برضه عشان بقى تعذروني عايز اعينكم على تحت هنا. انا معايا يعني سلايدز عايز اديكم اكبر كم من المعلومات، والوقت بتاعنا صعب يستحمل هيبقى ضيق شويه، فممكن هتلاقيني اجري بس ممكن اقعد معاكم بعد المحاضره. طيب وفي جزء بقى مهم جدا، موضوع البريباريشن للانترفيو، ازاي تحضر الانترفيو، وده اللي هنتكلم فيه النهارده وممكن نخلصه ان شاء الله النهارده. ازاي احضر للانترفيو الداخلي؟ يعني الموضوع مش جاست ان انا جالي تليفون وهنزل اروح الانترفيو، لا انا عليا شغل كتير جدا وهتكلم في الشغل ده وازاي ممكن نعمله. لو عملت المربعات دي هتوصل لحاجه اسمها تارجت جوب، الوظيفه اللي حضرتك عايز تحصل عليها في النص. اوكي؟
هنتكلم النهارده على حاجتين، البريباريشن والسكيلز. ايه المهارات وايه التحضيرات اللي مطلوب من حضرتك او من حضرتك انك تعملوها عشان توصل الى الوظيفه اللي انت بتطمح اليها. تمام؟ لسه ما بدأناش. هتعلم ايه بقى ان شاء الله معانا في المحاضرتين دول؟ هقول، ولو حد عنده حاجه ثانيه بليز يقول لي لو سمحت انا جاي متوقع ان انا اتعلم حاجات ثانيه وحضرتك مش هتغطيني. انواع الانترفيو. انت من حقك انك تعرف بعد ما نخلص السيشن ده ايه انواع الانترفيو المختلفه عشان تحضر نفسك وتخش فيها. السكشنز اوف ذا انترفيو. الانترفيو ده ليه مراحل، اللي بيعمل لك انترفيو بيعدي معاك في مراحل. تخيل بقى حضرتك لو انت قاعد بيتعمل لك انترفيو وانت عارف المرحله اللي انت فيها دلوقتي، فبالتالي انت محضر نفسك كويس. هنتعلم برضه موضوع السكشنز اوف ذا انترفيو. طيب انا عمال اقول هحضر ايه؟ هتقول لنا هحضر ايه؟ هديكوا تشيك ليست كده تحضر ايه وانت رايح تعمل انترفيو. هنتكلم في القصه دي. البس ايه؟ بدله كحلي ولا بدله صفراء؟ البس الجرابات فيها الوان كتيره ولا لا؟ البس قلم وساعه ولا لا؟ كل الكلام ده هنتكلم في الديتيلز بتاعت البس ايه. وده الموضوع ده شائك جدا والناس بتشتكي منه دايما. بتقول لنا حاجتين ده بصراحه، البس ايه والمرتب. موضوع المرتب هنتكلم موضوع المرتب المحاضره الجايه دي، وهناقش المرتب ولا لا، وهل لو مرتب واطي اخد الشغلانه ولا لا، وازاي اعرف اناقش المرتب. هنتكلم بالتفصيل في المواضيع دي. طيب هيسالني اسئله صعبه في الانترفيو، ارد عليه ازاي؟ هيقول لي قول لي نكته. هيقول لك كده الانترفيو وانا هتكلم معاك في القصه دي. هيقول لي قول لي نكته، هتقول له النكته هيقول لك بايخ دمك تقيل، هيديك الوش البلاستيك في الكوميونيكيشن سكيلز بقى. خليك معايا بقى شويه. طيب هيقول لك ايه عيوبك؟ يبص كده ايه عيوبك؟ طب اشمعنى انت؟ طب انا شايف في مثلا 10 سكرتات مقدمين ومفضلهم من 500، اخدك انت ليه؟ هنتكلم في القصه دي كلها. هنعيش بقى حياتنا بقى مع بعض. هنتكلم في المواضيع اسئله فيري تاف وديفيكالت انترفيو كويشنز، هنحاول ان احنا نرد عليهم. هنتكلم في حاجه اسمها ورست كيس سيناريوز. يعني ايه ورست كيس؟ اسوء الاحتمالات. يعني حضرتك معادك الساعه 11 بتدور على شغلانه وبقالك 6 سنين مش لاقي شغل، وصحيت متاخر ورحت للانترفيو 11 ونص. ورست كيس سيناريو. واول ما دخلت قعدت قدامك عمال بتاعك تقول له معلش بس اصبر عليا شويه، صبر عليك شويه، اداك سؤال ما عرفش يجاوب. ورست كيس سيناريو. عمال بقى الانترفيو بيموت منك، تتصرف ازاي؟ هنتكلم في بعض حاجات اللي ممكن تنقذ بيها الانترفيو الذي يحتضر او الذي يموت. هنتكلم في الويز تو ريسكيو ا داينج انترفيو. هنتكلم على السالري. المرتب كام؟ 500، بس انا شايف حاجه تستاهل مش اكتر من 400. طيب ماشي خليه 400. ازاي تاخد 600 700؟ ازاي داخل مثلا على الجوب 1000 1000 ونص وتاخد 2000؟ السالري نيجوشيشن هنتكلم في القصه دي. وازاي تنيجوشيت السالري؟ هنقع فيها شويه. الفولو اب كتير بيسالوا طيب انا خلصت الانترفيو اعمل ايه؟ هل اكلمه او اكلم الواسطه؟ هنتكلم في القصه دي. موضوع الفولو اب بعد الانترفيو ما يخلص. في ناس بعد الانترفيو ما يخلص يقول لي ايه؟ طب انا عايز اعرف ايه راي حضرتك؟ يعني ايه رايك؟ يعني انا عجبتك؟ يعني انا كويس؟ الكلام ده صح ولا غلط؟ طب لو صح صح ليه، ولو غلط اعمل ايه عشان يبقى صح؟ عشان اعمل فولو اب. هنتكلم في القصه دي. طيب ده اللي عندي. حد عنده اي حاجه في دماغه جاي حاطط بيرسبشن او ان هو يتعلمها مش موجوده في السلايدز دي؟ اوبن ريلي. حد شايف ان هو في حاجه ثانيه ممكن يتعلمها مش موجوده؟ ممكن احضرها المحاضره الجايه. طيب لو احنا متفقين على القصه دي يبقى ده العقد. اتفضل. اسالك عن خبراتك انا هرد عليك. ايه خبراتك؟ طب اشمعنى اخدك انت ليه؟ انا شايف من السي في بتاعك ان انت يعني مش احسن واحد. اخدك ليه؟ هنتكلم في القصه دي وهسالك الاسئله دي وهنعرف ازاي نرد عليك. اتفضل. يشوف سنه مثلا شهرين عدوا منك يقول لك شهرين دول عملت يقول لك مثلا انت عندك في السي في بتاعك انت في جاب، عندك جاب وقع منك سنه وشهرين قاعد في البيت. يقول لك بس انت كويس قوي بس مش شايف انت بقالك سنه وشهرين يعني ما تشتغلش، وترد على السؤال ده ازاي؟ فاين. اتفضل حضرتك. طيب يا ابني انا نازل اعداد في الجرنان وكاتب انا محتاج 3 سنين خبره، وانت يعني السي بتاع حضرتك ولا سنه خبره، يعني انا مش شايف نتائج احسن واحد من الشغلانه. هنرد على الكلام ده. ايه تاني؟ طبعا. ازاي لو انا عايز اشتغل شغلانه واوفر كواليفايد عليها؟ لو حضرتك اوفر كواليفايد هنتكلم في القصه دي بس مش بالتفصيل، بس هعدي عليها بما انك ذكرتها هعدي عليها. تمام؟ طب لو احنا اتفقنا على كده يبقى ده العقد اللي بينكم وبين، يعني لما نخلص العقد ده ان شاء الله يكون فولفيل الكلام ده كله، يبقى انتوا هابي وانا هابي ان احنا خلصنا بسبب ايه؟
طيب اخدتوا السي في رايتنج سكيلز؟ خدتوها مع مين؟ محمد دالي. خلاص؟ هو محمد دالي حطك على ايه؟ على اول قمه. محمد دالي عمل لك الباسبور بتاع حضرتك. خلاص. السي في انا بالنسبه لي عباره عن باسبور. حضرت الباسبور هتقدم تاخد تاشيره. هو ده القصه. ادوك ميعاد التاشيره هتروح تقابل العنصر. هو ده النظام. هتقابل العنصر. يا هيديك يا هيقول لك ابلكيشن ريسيت. هتقدم على هجره امريكا هيقول له ابلكيشن ريسيت انا بعديها بيديك ريفيوز. هي دي القصه. يبقى السي بتاعك انت خلصنا مش هنتكلم عليه بس هو ده اللي كده عمل اللي عليه. يقول لك بقى بعد ما الغالي عمل اللي عليه it is your chance to do yourself a favor. هي فرصه تعمل في نفسك معروف. انا بعتبر الانترفيو سكيلز دي انك بتعمل في نفسك خدمه. الخدمه انك تاخد الوظيفه. ان انت تبيع نفسك كويس في الانترفيو. اعمل ايه؟ ابيع نفسي كويس في الانترفيو. يعني ايه ابيع نفسي؟ اللي حضروا بقى الناس معانا حضرت الماركتنج احنا قلنا ان احنا عباره عن مسوقين بتسوق. المره دي هتخش تسوق المنتج بتاعك هو مين؟ انا فخامتي. انا هخش اسوق نفسي. المفروض ان انا في تلت ساعه او نص ساعه هبيع نفسي للراجل. هقول له اشمعنى انا احسن واحد للوظيفه دي. هو ده الانترفيو او هو ده الانترفيو سكيلز. اوكي؟ بيقول لك هنا حاجه لذيذه جدا. بيقول لك as long as you have been called طالما اتصلوا بحضرتك اتصلوا بيك حط في حسابك كده ان شاء الله الوظيفه بتاعتك. حط في حسابك ان الوظيفه بتاعتك مبدئيا. وهقول لك ليه. حط بس كده معاك بالراحه معايا هقول لك ليه الكلام ده بيحصل. ايه الموضوع ده؟ حد منكم غاوي طيران؟ طيران يركب طياره ويتفرج على طيران. يتفرج على طيران. اكيد موجود ناس بس ايه ماسكين يرفعوا ايه. هو الانترفيو نفس القصه. الانترفيو عباره عن رحله طيران. عباره عن تيك اوف اقلاع كروزنج اند لاندنج. ده طيران. اقلاع بعدين بقعد في انبوبه ماشيه مش حاسس انها ماشيه 900 كيلو بير اور ماشيه. يبتدوا بقى يقدموا لك الشاي والقهوه والكلام ده كله عشان يسلوا حضرتك. وبعد كده يحصل ايه؟ تبقى فيري اكسايتد ويعني لذيذ جدا وتربط الحزام عشان يحصل ايه؟ لاندنج. ده الانترفيو بالظبط. بتخش متربن وخايف ودي مرحله الانكزايتي رابط الحزام ومستني تشوف الانترفيو اللي هيحصل فيه. بعدين بيطلع الانترفيو بيعمل معاك الانترفيور بقى بيعمل معاك ايه شويه ايس بريكنج يكسر بقى الايس والكلام من ده عشان ايه يخليك تتكلم يخليك على راحتك تتكلم. لو التيك اوف كويس بتاعك لو التيك اوف كويس الانترفيو هيبقى كويس. لو التيك اوف بتاعك حصل فيه مشكله هيحصل ايه؟ غالبا هتبتدي تتهته في الانترفيو وغالبا هو هيعرف كده وهيعرف انك عندك مشكله في السيلف كونفدنس في ثقتك في نفسك فبالتالي ممكن يبقى الجوب بتاعك. طيب يعني انت عايز مني ايه الكلام ده؟ يعني عايز من حضرتك لو سمحت تركز في اول 30 ثانيه في الانترفيو. اول 30 ثانيه في الانترفيو. حد يسمع عن براين ستيسي؟ براين ستيسي ده كاتب مشهور جدا وبيكتب حاجات يعني في السيلف ديفلوبمنت والكاباسيتي بيلدينج اللي هو اساس شغلنا في زدني. وبيقول لك ان اللي بيحصل حضرتك الديسيجن ان حضرتك او حضرته يتاخد او ما يتاخدش بيحصل فين؟ في اول 30 ثانيه. اول 30 ثانيه الراجل ده بياخد قرار ياخده يا ما ياخدوش. طب ايه اللي بيقعدني معاه؟ والله هو بيقعد معاك عشان ايه؟ يفضل ورا قراره. انا كويس انا قلت هاخده. طبعا هو انا بقى بدور طب اخده ليه؟ وعمال ادور جوه حضرتك اخده ليه؟ هشرح القصه دي. او ما اخدوش ليه عشان الزق على ضمير البنك واقول ايه الحمد لله انا ما اخدوش الراجل ده مش كويس. فاين؟ متفقين؟ على فكره وفي مقالات ثانيه قالت ان هو 4 ثواني. يعني لو حضرتك داخل على الشخص اللي قال انترفيو بياخد قرار في اول 4 ثواني. بص كده ايه اللي ممكن يحصل لو حضرتك للاسف ما اشتغلش. اشتغل الناس بس اللي يحبوا الطيران اللي يبصوا ما يحبوش الطيران ما يبصوش هم 3. العجل مش هيفتح. العجل لو مش هيفتح في الانترفيو العجل ده مهارات حضرتك. هو ده اللي بالظبط. هتتسال سؤال مش عارف ترد عمال توقع وعمال تعرق. تسال سؤال تاني وهو بيقول لك انت جاب ما تقلقش. لا اول ما تخش الموضوع يا ابني ما تقلقش ده اعرف ان الانترفيو باظ منك خلاص. يعني الموضوع خلاص. تمام؟ طيب يعني انا ما بخافش. انت ممكن يحصل معاك حاجه ثانيه ممكن يحصل معاك حاجه زي كده. وانت نازل يعني تبتدي ترد بعض الاسئله مش مظبوط بس تظبط نفسك
وترجع تاني على العربيه ويحصل فيري سموث لاندنج. طب الكلام ده ازاي؟ لو حضرتك محضر كويس انت ممكن ان شاء الله تعمل زي الطيار ده وينزل في الحته اللي هو يمين وشمال في ميه، بس هو ده بالظبط الانترفيو. يمين بره مش هتعين، والناحيه مش هتعين، والراجل قاعد يتفرج عليك وانت عايز ايه؟ عايز ايه الوظيفه؟ فاين؟ لو ما حضرتش حضرتك ده المنظر بالظبط، بتنط على قرش، وده حقيقه اهو، ده منظر حقيقه اهو. لو حضرتك ما حضرش الانترفيو بتاعك ليه تحضر الانترفيو؟ ده المنظر بالظبط اللي بيحصل. طيب ايه هو الانترفيو بقى؟ قبل ما نخش بقى، ايه الانترفيو؟ عباره عن ايه؟ ده انترفيو ايه؟ ده المقابله الشخصيه. ايوه يعني ايه؟ عباره عن ايه؟ الانترفيو ما هوش فورم، ما هوش مجال ان انا اخش اقعد على كرسي وارد على اسئله. مبدئيا ده خطا. الكلام ده مش مظبوط. الانترفيو عباره عن argumentative discussion، يعني انا وانت بنخش الدسكشن، هنتحاور مع بعض. انا وظيفتي ان انا اشوف حضرتك ملائم للشغل ايه، ووظيفه حضرتك ان انت تشوف هل الشغلانه دي حلوه ولا مش حلوه. ده منطق جديد بقى بنتكلم بيه. يا عم انت بتكلمني لو في بطاله، ايوه انا فاهم الكلام ده كويس، بس يعني العب الدور ده معايا بقى. اللي بياخد الانترفيو او اللي بياخد الجوب اللي بيحسسني ان هو مش باقي عليه قوي، او يعني الجوب دي اتس ماين، هو سنس، هو يعني مجرد احساس. والاحساس ده بيجي ازاي؟ هنتكلم سكيلز، بس مبدئيا بس حط دي في حسابك. argumentative discussion يعني رايح جاي، يعني انا هسال ومن حق حضرتك انك تسالني. طب هسال ايه؟ ده انا داخل بترعش. طيب ما تخافش، هنقول لسته اسئله تحضرها كده عشان لما تخش تسال. بس يعني بليز اللي حضر برضه المحاضره اللي فاتت بي كرييتيف، خليك مبدع، حضر اسئله ثانيه، شوف اسئله ثانيه حضرتك ممكن تحضرها علشان ممكن تتميز انت في حته ثانيه. طيب البروسيس بتاعت الانترفيو عباره عن بروسيس يعني ايه؟ يطلع يعني المهندسين عارفين يعني ايه بروسيس؟ يعني فيها فيز 1، مرحله اولى، مرحله ثانيه، مرحله ثالثه، وفي نتيجه في الاخر. في الاخر الانترفيو هيحصل نتيجه، النتيجه اللي هي ايه؟ ديسيجن، قرار، اتعين ولا ما اتعينش. عايز اقول لكم ان القرار ده مش بيزد على اي لوجيك، ما فيهوش اي عقل، ده كله ايموشنز. الراجل ده حبك ولا ما حبكش؟ يا نهار ابيض. على فكره انا مسافر ان شاء الله، مسافر لندن احد السيشنز عشان انترفيو سكيلز، عشان يعني اخد سيرتيفيكيشن معينه اعلم الشركات ازاي ينقوا الكاليبرز بتوعهم. فجاي نجيب يعني برودكت عشان ايه؟ ادرسه للشركات. فانا بديكم الخلفيه بقى، بديكم بيفكروا ازاي. على فكره جزء كبير جدا من اللي بنحاول نعلمه للناس، لو سمحت الغي قلبك وانت في الانترفيو، بس ما بيقدروش. اللي حضر منكم كوميونيكيشن فاهم كويس وات از مينت باي سمايل، الضحكه مع الراجل. الضحكه مش الضحكه مش السخسخه، تفرق. اوكي؟ فيفرق انت الفيشل اكسبريشن، انت لافلي بيرسون، انت حبوك كده ولا انت داخل نقاش، ولا انت داخل خايف ايدك عرقانه، ولا انت داخل بتتهز. الكلام ده كله بيأثر على الكوميونيكيشن، الانكودنج مسج والديكودنج بيأثر عليك وبتتفهم غلط. فخليك حريص في القصه دي وافهم، ركز كويس قوي في اول 30 ثانيه. اوكي؟ يقول لك جد امبلوير تو لايك، خليه يحبك، مش يحبك يعني لا، خليه يعجب بيك. ده طبعا بتفرق باللبس، خطوتك وانت داخل. انا كل الكلام مش كلام في سكيلز، كل الكلام ده بديك ايه في اول 30 ثانيه. خطوتك وانت داخل، بتبص في عينيه ولا لا، بتديله فيرم تشيك هاند ولا لا. هنتكلم بديتيلز ان شاء الله في المحاضره الجايه، بس ركز معايا في القصه. في حاجه مهمه هتكلم فيها على طول، لان اللي هيكلمني في التليفون هقولها له، اللي هيكلمني هنا في المحاضره هقولها له. جزء كبير جدا على الانترفيو سكيلز حاجه اسمها الانثوسيازم. يعني ايه انثوسيازم؟ الحماس اللي حضرتك بتتكلمي بيه عن نفسك. ما ينفعش اقول انا احسن واحد في الدنيا وانفع اشتغل مندوب مبيعات لاني بحقق تقريبا كل سنه 160%، 170%. بطاريه فاضيه. اللي يقول المنظر ده بطاريه. اتس اباوت انثوسيازم، الطريقه اللي بتعرض بيها مهارات حضرتك. فلو سمحت اسخن كده وانت بتعرض بتتكلم عن نفسك، هو دي الفرصه انك تتكلم عن نفسك في مرحلتين. مرحله منهم الانترفيو ده، مرحله منهم انا واحد تاني في الجواز. وانت داخل تتقدم لواحده ويقول لك طب يا ابني هيدفع مهر كام؟ تقول له 10. انا هعلمك ازاي النهارده تدخليه ب5. النيجوشيت ده ازاي بقى المهر؟ ولا لا يا عم ده كتير، ده ما يسوي، لا خلينا ننزل شويه وبتاع، لا ده ازاي الدنيا. هنتكلم في القصص دي. اوكي؟ طيب
الانترفيو برضه هو ارت اوف امبرسينج، يعني الغرض منه انك تبهر الراجل اللي قاعد قدامك، تبهره بالمهارات اللي عندك، وتكون محضر اجنده، مش اجنده يعني عندك داخل الحرب باجنده. انت عايز ايه من الانترفيو؟ انت ايه هدفك من الانترفيو؟ حضرتك قوي او حضرتك قويه في 10 حاجات، بس ان اقوى 3 حاجات عندي هم دول، يبقى انا مش هسيب الانترفيو الا لما ابيع ال3 خصائص اللي فيا دول بس. دي الاجنده. انا مش هطلع من الانترفيو الا لما اكون بايع 1 2 3. طيب طبعا سمعتوا عن السوات اناليسيس، صح؟ سوات اناليسيس تحليل، هنتكلم فيها، بس ايه؟ تكون محلل ذاتك، تبقى عارف بالظبط انت ايه نقاط القوه والضعف عندك. ده اساسي في الانترفيو، مش هينفع تخش من كل ما تكون عارف نقاط القوه عندك ايه ونقاط الضعف. هنتكلم فيها ليه. تمام؟ يبقى انت المفروض تو امبرس الشخص اللي قاعد قدامك. طيب هو كلم حضرتك ليه؟ ادي اول سؤال هتيجي ترد عليه. هو كلم حضرتك في التليفون بعد ما شاف السي في بتاعك او السي في بتاعك. ليه هذا الكلام؟ لانه شايف ان حضرتك ممكن تعمل الشغلانه. شايف ان انت حضرتك ممكن تعمل الشغلانه. بس خلي بالك، هو كلم حضرتك لانه قلقان منك. ما هو لو شايف، لو الناس عارفه ممكن تحكم من السي في، خلاص ده يتعين وده ما يتعينش. لا، بنقول ده هنشوفه في انترفيو. ليه؟ لان احنا شايفين انه ممكن يعمل الشغلانه. ده انت كده معدي 50% من الانترفيو. معدي 50% من الانترفيو. خلاص؟ وانس بنكلم حضرتك، طب انت معاك 50%، فاضل لك قد ايه؟ 50% تانيين. 50% هو الانترفيو. عكس الشخص اللي بيقدم سي في، المرحله دي طبعا عدينا بيها، او لسه في بعض الناس في الاوضه هنا فيها. عكس الشخص اللي لسه بيبعت ومحدش بيرد عليه، لا ده هقول له لو سمحت ارجع تاني لمحاضره محمد تاني وتعلم ازاي تعمل سي في كويس. سي في ذات جيتس ذا اتنشن، اللي ممكن من وسط 5000 سي في يقول لك ده وده وده هشوفهم. لكن اللي اخد بقى ميعاد وراح الانترفيو، لا ده معدي 50%. ده اوريدي الراجل موافق عليه بنسبه 50%. والله بيقول لك لما تعرف المعلومه دي يبقى الانترفيو بالنسبه لك جاست فان، عباره عن بقى جيم. ليه؟ هتتبع له بقى شويه افكار، هتبع له شويه مهارات عند حضرتك. طيب على فكره مش هينفع تخش تاني، مش هينفع تخش الانترفيو وانت مش محضر او محضر نفسك. طب احضر نفسي ازاي؟ مبدئيا خد عندك نوت كده، لازم اعرف نقاط القوه والضعف فين. دونت شير ات. ما حد يقول لي طب انا مش هكتبها عشان اللي جنبي ما يبصش عليها، مش عايز حد يعرفها، لكن اكتب هذا الكلام. اوكي؟ اكتب نقاط القوه والضعف عند حضرتك. ونقاط الضعف خليها نقاط حقيقيه، 1 أو 2. نبدا بقى في حاجه اسمها الفاد فاكتورز. فاد فاكتورز. الامريكان بيحبوا يختصروا الكلمات ويحطوا لها بقيه جمل. الفاد اول اف يعني فيرز، مخاوف، واليو انسرتينيتيز، والدي يعني داوتس، شكوك. يعني بيقول لك هم اتصلوا بحضرتك لانهم عندهم فاد، قلقانين، عندهم مخاوف، عندهم شكوك، خايفين ان هم يصرفوا على حضرتك ويعينوك وتسيبهم وتمشي وتسافر بره. خايفين حضرتك ان هم يعني يعينوا حضرتك وفي الاخر انت ما تلاقيش نفسك في الشغلانه. حاجات كتيره جواهم دايره من ناحيتنا واحنا بنعمل انترفيو، وعايزين نثبت العكس في الشخص اللي قاعد قدامنا. افهم هذا الكلام. معنى كده ان انت ايه؟ لما تعرف هذه المعلومه، انت المفروض تخش تثبت له انك كويس. اثبت له ازاي؟ هنتكلم على الاكزامبلز وعلى التكنيك. في تكنيك معين ازاي تثبت انك كويس، بس اعرف ان الشخص اللي قاعد قدامك قلقان منك، قلقان ان هو يعينك، فانت لازم تقول له بالراحه بالراحه، ما تقلقش. مش هقول له كده طبعا فيزيكال، تقول له ايزي ايزي، انا احسن واحد، ما تقلقش. انا عارف ان في حوالي 5000 مقدمين وانت عندك مثلا 10 وظائف فاضيين، بس انا احسن واحد. المود ده لازم يوصل. طيب عمرك شفت حد بعت في السي في قال لك I'm average worker او I'm lazy؟ ما كل واحد بيبعت يقول لك I'm dynamic self motivated، صح؟ ده مش علمونا كده في السي في؟ لا، تيجي بقى الناس بتوع الانترفيو يقول لك انت too good to be true. مفيش حد كويس قوي. حد كتب في السي في عيوبه؟ ما حصلتش. بس احنا عارفين هذا الكلام بقى. الناس بتوع الانترفيو مش ممكن حد بالكمال ده. مش نمره واحد هنا اللي طلع في الفصل، لو محمد تاني عمل امتحان نمره واحد، ده اكتر واحد استوعب من داري، يجي احسن واحد عمل اللي هو سي في. لو جه في انترفيو ممكن يفشل. هو عمل محاضره، هو ده نفس القصه. مش ممكن الشخص ده كويس قوي المنظر ده. يبقى دور حضرتك انك تثبت له لا ده انت احسن كمان من مين؟ احسن من السي في اللي اتقدم. ده دور حضرتك. هنتكلم في القصه دي.
يو وونت ستيك اراوند، انا هصرف عليك بس انت مش تقعد. هصرف عليك وهعلمك وهديك تريننج وبتاع وانت هتسيبني وتمشي. الحرب اللي دايره ما بين فودافون موبينيل والشركه الثالثه ان هم هينقلوا الناس، ايه اللي بيحصل؟ تمام؟ يبقى خلاص ده من ناحيه الراجل بيعمل لك انترفيو. دور حضرتك ايه؟ دور حضرتك you need to ease their fears and remove their doubts. تهديهم كده وتطبطب عليهم تقول اسمع انا احسن واحد. ليه؟ عشان واحد اتنين ده هنتكلم فيه بقى. ليه؟ هي دي اهم نقطه في الانترفيو، بس اعرف السايكولوجي اللي ورا الشخص اللي بيعمل لك الانترفيو. الحياه مش ابيض واسود. هو تفتكر هتخش الانترفيو احسن واحد هياخد الجوب؟ نو، ما بيحصلش. احسن واحد بيعمل انترفيو هو اللي هياخد الشغل. وخليني اقول لكم انا اكتر واحد اللي ممكن اقول لكم في الاندستري بتاعتي كنت اصلا مدير موجود وكنت مسؤول عن الريكروتمنت. فعلا في ناس بيعجبوك هو مش كويسين في البرفورمانس وبغلط وبعين. احسن واحد بيتعين مش احسن واحد تكنيكال، لا ده احسن واحد بيعمل انترفيو كويس، احسن واحد يعرف يبيع مهاراته. طبعا انتوا بتقولوا ان الحياه مش ابيض واسود، قد تكون انت حضرتك عن ابيض قوي وبقالك مش شغال بقالك فتره. ف this is need some skills to improve it through the interview skills. طيب في حاجه بيسموها الكريستال بول، البابوره الكريستال. طب اعرف الشغلانه دي عايزه ايه؟ الشغلانه محتاجه مني ايه؟ لازم اعرفها ازاي؟ دي اخر حاجه هعملها قبل ما اروح اصلي. بيقول لك اعرفها حضرتك من الاعلان بتاع الجورنال او بتاع الانترنت او الورد اوف ماوس. زميلك اللي قال لك ان في وظيفه لازم تطلع ورقه كده وتقول ايه الوظيفه كذا، قول لي هو بيحتاجوا فيها ايه. خد بقى المهارات، هو محتاج يبقى بيكتب اي حاجه، اكتب الريكوايرمنتس اللي محتاجها الوظيفه او محتاجاها الوظيفه اللي انت رايح تقدم عليها، ده هينفعك في موضوع البريباريشن. طيب فنبص على الكريستال بول. الكريستال بول دي موجود فيها ايه؟ اي حاجه تعرف تجيب بيها معلومه عن الوظيفه اللي تقدم لها. يعني انت رايح تقدم على وظيفه لازم عندك معلومات كتير جدا عن الوظيفه دي. بتجيبها منين؟ مبدئيا نمبر 1. طبعا بقول لك لو انت عايش في امريكا كنت هقول لك على الويب سايتس في كل الوظائف والجوب ديسكريبشن بتاعتها وبيعملوا ايه. لكن بما اننا عايشين يعني هنا فاحنا بنتكلم على ايه؟ استخدم الوسيله المتاحه واستخدم حاجه ثانيه مهمه جدا، الورد اوف ماوس. زميلك بيشتغل في الشركه او زميلك بيشتغل في الشركه استخدم وظيفه شبيهه. بيعملوا ايه؟ ايه الوظيفه دي؟ الاندستري دي ايه المطلوب فيها؟ بس حاول بقدر الامكان انك تلم معلومات على تلك الوظيفه. يعني دي انا حاطط دي كان اعلان منزلها شركتي، كنت عايز سوبرفايزر. عايز سوبرفايزر يبقى بيراقب على ناس معينين. لكن تخيل انا كنت حاطط هنا سبيكس معينه، انا عايز سوبرفايزر بكواليفيكيشن معينه. كل الناس عملوا انترفيوهات بتاعتها. فبقول لهم طيب انت تفتكر الشغلانه دي محتاجه ايه؟ يقول مش عارف، خلينا نفكر. قلت له انت فتحت الاعلان ذاكرته؟ اي لا. انا شفت سوبرفايزر، يلا السي في، خش على البرنتر، فايل سيف اس، ممكن نغير، روح جاي طابع، حط، ابعت. ما ينفعش. اوكي؟ فالمفروض انك تذاكر ايه الكرايتيريا دي؟ مطلوب ايه؟ سترونج ميديكال باك جراوند، ماشي. جود كوميونيكيشن سكيلز. يعني ايه كوميونيكيشن سكيلز؟ من واحد لواحد اساله يقول لي والله انا عندي جود كوميونيكيشن سكيلز في ايه؟ اسالك في ايه؟ انت ليه قلت على نفسك جود كوميونيكيتور؟ حاطط بقى الاجابات اللي احنا هنشتغل في القصه دي وهديك اجابات، بس انت عايزك وانت قاعد معايا دماغك تشتغل. هو انا كويس في ايه؟ ايه اقوتك؟ كل ما حاجه تجيلك كده في دماغك تكتبها، انا كويس في الحته دي، انا هركز في الانترفيو الحته دي. تمام؟ طبعا ده الموضوع بتاع الكريستال بول نركز فيه. يبقى you have to study your resume. تذاكر كويس جدا السي في بتاعك. في بعض الناس كاتبه في السي في مين كان حاضر الكريتيف ثينكينج مع ريتا مين؟ مين كان حاضر؟ والله انا قريت ادوارد جورن. هاي وات داز ات مين اليلو هات؟ هو فيها ضوائي؟ دي بقى ايه؟ هيكتب. لا، لو كاتب حاجه ذاكرها. لو كاتب في السي في انك قريت كتاب ذاكره. لو كاتب في السي في انك دارس حاجه معينه بليز. طبعا احنا بننسى. ما بقولش ان احنا كدابين، لا احنا بننسى. بس لو سمحت ليله الانترفيو تيجي زي ليله الامتحان بالظبط، عليك حاجات تذاكرها. في حاجه هنتكلم فيها اسمها النولج بورتفوليو. كل واحد من دلوقتي يحضر فايل، ويبقى كان الله ان شاء الله هجيب لكم فايل تشوفوه عامل ازاي. الفايل بتاعي يعني عندك فايل من دلوقتي، الفايل ده فيه كل حاجه خاصه بيك. في عملت الانترفيو ما اتخدتش امتى، اكتب هذا الكلام، اكتب نقاط القوه بتاعتك، اكتب التريننجز اللي خدتها، مش سي في بس، اكتب كده اي تريننج تاخده اكتب اتعلمت فيه 4-5 نقط بس اكتبهم. اكتب في النولج بورتفوليو بتاعك. هبقى اجيب لك الانترست يعرف يعني ده البورتفوليو ده لو فريته بس ليله الانترفيو
هيديك ثقه بنفسك. طيب انا كل دي كانت مقدمه، كل ده انا بتكلم فيها عباره عن مقدمه. نبتدي بقى نخش في موضوع المحاضره، الانترفيو، السكشنز اوف ذا انترفيو. السكشنز اوف ذا انترفيو هو عباره عن 3 حاجات: البريباريشن والبيج داي والفولو اب. الحضر والبيج داي، البيج داي طبعا معروف من اسمها كده ان هو ايه؟ يوم الزفه، يوم الانترفيو. انت نازل راح انترفيو، خلاص انتهى المرحله بتاعت تصحى الصبح تجيب ورقه من نص الكراسه تكتب السيره الذاتيه، الاسم، المؤهل، التاريخ، الكلام ده كله. ماما ادعي لي انا نازل عندي الانترفيو. تنزل تعمل انترفيو، ماما طلع ما تتاخدش، عشان السعي دلوقتي بقى سعي بروفيشنال. عايز تسعى على رزقك بس السعي هي بروفيشنال. فلازم تعرف ان البريباريشن هو السعي البروفيشنال. طيب نبص بقى الجورني، بيقول لك دو نوت ووك وذين ذا كيز. مدحت مدني ومحمد تاني يشتغلوا معاك على قصه ايه؟ ادوكوا الجاب وادوكوا السوق شكله عامل ازاي واداك السي في. ايه بقى الجيزه؟ والله اسك يور سيلف، هو انا مبدئيا بشتغل كويس احسن في فليكسي اورز؟ الاسم ده هسمعه اول مره بقى. ايه الفليكسي اورز؟ يعني قد يكون حضرتك مش روتيني، ما بتحبش تشتغل. انا مش سامع كذا الصوت عالي عن القاعده. يعني قد يكون حضرتك ما بتحبش تشتغل روتيني من 9 ل 5. اعرف هذا الكلام، وممكن في الانترفيو تقول له والله انا بحب الكرياتيفيتي، انا مبدع، فما بحبش اشتغل في مواعيد معينه، بس انا بشتغل بحاجه اسمها MBO. MBO يعني مانجمنت باي اوبجكتيف، الاداره بالاهداف. تديني هدف مطلوب مني 7 ايام اخلصه، بخلصه في 5 ايام. نقطه جديده ممكن تبيعها في الانترفيو دي لو انت قوي فيها وعارفها، بيعها، بس اعرف نفسك، اعرف السكادجول بتاعك، الانفايرمنت بتاعك. بتحب تشتغل في ويتش انفايرمنت؟ انت اكتر مبدع لو قعدت على جهاز كمبيوتر تشتغل لوحدك، ولا لو قعدت وسط تيم؟ هل انت كل 10 دقائق ربع ساعه تفرق كده على المكتب وتقوم ولا لا؟ طب كل الكلام مش هتقوله في الانترفيو، بس اكتبه واعرفه عن نفسك عشان اقول لك ازاي ممكن تستغله بصفه ايجابيه في الانترفيو. هل حضرتك بتحضر محاضرات في زدني؟ طيب هل اكتب في السي في انا حضرت انترفيو سكيلز؟ لا، ما تكتبش. هل اكتب في السي في انا حضرت جوب هانتنج باكج؟ لا. طب انا كده كذاب؟ لا، عليك مش كذاب. في فرق بين حضرتك كذاب وحضرتك ديسكريت. انت راجل كده بتقول ايه؟ انت من حقك تحط او ما تحطش، بس لو سالك قول انا حاطط محاضرات كوميونيكيشن سكيلز. الانترفيو هو ايه؟ كوميونيكيشن سكيلز. ماشي، ففكر بالكونسيبت ده. تمام؟ واتس يور جول؟ الهدف بتاعك ايه من الانترفيو؟ انا اقول لكم بس هحدد لكم الهدف. كائن ما يكون هدفك من الانترفيو جت جوب. طب افرض وانت في الانترفيو ده خدتها من الانترفيو على شغلانه ب 1000 جنيه، وقال لك انت بس على فكره عايزين نقول لك حاجه، بس ان الشغلانه دي ب 250 جنيه. اكمل ولا ما اكملش؟ كمل. نحط بقى فاكس يور جول تو جيت ذا جوب. طب انت هتضيع لي وقت؟ هيحصل حاجه، انت وراك حاجه تعملها؟ لا، وراش حاجه تعملها. هدفك تجيب الشغلانه. طب ليه؟ اقول لكم احنا ساعات بنعمل ايه؟ ساعات بتبقى الشغلانه مثلا ب 5000 جنيه. اوكي؟ وانا في الاول قايل لك على فكره الشغلانه دي على فكره يعني بس عشان حضرتك اني كواليفايد، بس هي ثمنها 2000 جنيه. تخيل واحد يرد عليه يقول لي لا ثانك يو فيري ماتش، انا راجل بروفيشنال مش ضايع وقت مع حضرتك، ثانك يو فيري ماتش، مع السلامه يا عم. واحد تاني يقول لي مش مهم خالص عندي موضوع الباكج، هنكلم الباكج بعدين، يهمني اسمع من حضرتك ايه الجوب نيتشر، ايه الانفايرمنت بتاع الشركه. تعالى بقى. تعالى. واللي بيحصل ان الراجل ده ممكن ياخد 6000 جنيه. فالقصه هو كان يعني فكره ايه؟ انا ما يهمنيش فلوس، وهيموت على الفلوس، بس هو قال ايه؟ انا ما يهمنيش فلوس، انا يهمني الكواليتي اوف ذا جوب، يهمني الشركه اللي بشتغل فيها. الراجل عارف بالظبط ان هو عايز ياخد الشغلانه. بعد كده لو قعد وما خدش الشغلانه بيبعت لي منين؟ معلش انا اسف جدا الشغلانه دي انا سيبني كذا كذا عشان الباكج does not suit my qualification. بخلي الراجل ده اللي واخد الشغلانه لما بيجي له وظيفه مدير برجع تاني ايه؟ اعمل له انترفيو. فخلي بالك، حط كده ريجاردلس الانترفيو حضرتك هدفك ان انت ايه؟ جت ذا جوب. تمام؟ طيب عايز ابص معاك كده على الانترفيو. هل البريباريشن او الريهرسل موجود في القرآن؟ الانترفيو؟ طيب انا يعني جايب مثال كده عايز بس نراجع مع بعض سورة طه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال هي عصاي اتوكا عليها وابش بها على غنمي ولي فيها مآرب اخرى. البريباريشن والريهرس. تحضير، بتحضر قبل ما اقابل مين؟ اللي هعمل معاه ايه؟ الانترفيو. قال القها يا موسى فالقاها فاذا هي حيه تسعى، قال خذها ولا تخف سنعلها سيرتها الاولى واضم يدك الى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء. ايه اخرى. ده البريباريشن اللي بيتعمل قبل ما اروح اعمل ايه؟ الانترفيو. الاوبجكتيف اتكلم عن الاهداف. ايه الاهداف؟
جاب جوب صح؟ بس هنا الهدف طبعا يعني مش دنيوي شويه، الهدف هنا اسمى شويه. لنريك من اياتنا الكبرى اذهب الى فرعون انه طغى. خلاص انت جاهز، يلا روح على ايه؟ على فرعون انه طغى. طيب انا بحب اشتغل في التيم وورك. انا مش راجل بتاع جرافيك ديزاينر، انا مش راجل بتاع فاينانس اكسل شيتس وخلاص، بشتغل في تيم وورك. ممكن من حقك يعني. واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اردد به ازري واشركه في امري. طيب اللونج تيرم جولز، انا مش جاي هنا عشان اشتغل في الوظيفه دي بس، انا جاي هنا عشان اكبر في الشركه واتعلم وافيد واستفيد. كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا انك كنت بنا بصيرا. وطبعا عايز اقول لك بقى ان هو الكي بتاع اي انترفيو الاستعانه بالله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. حط الكلام ده بس في حسابك ان هو، وهنتكلم بقى عليه على قصه سيدنا موسى وفرعون، هناخدها معانا في السكشنز بتاع الانترفيو لغايه لما نجيب اخر الانترفيو سكيلز ان شاء الله. طيب التكنيك اللي انا وعدتكم هنعرف ايه هو التكنيك اوف ذا انترفيو. هو في حاجه بتاعت 11 تكنيك. الانترفيو اللي حضرتك ممكن او حضرتك ممكن تتعرض لها هو 11 تكنيك. نمبر 1 التليفون. بيتعامل معاك انترفيو على التليفون، وده ليفل عالي شويه للناس السينيورز. ممكن يبقى راجل مثلا بقاله في شغل 5-6 سنين، وفي هيد هانتر مثلا في مصر، مدحت مدني عنده برو مارك في مصر، ومدحت عايز يعين حد من اسكندريه، فبدل ما ينزل له اسكندريه جاي معاه انترفيو على ايه؟ على التليفون. فاين. سكريننج اور سكند اور ثيرد انترفيو. اعرف الاول الانترفيو ده احضره ده هو ده اول انترفيو ولا الثاني ولا الثالث؟ لان الاول قد يكون مع مين؟ مدير الموارد البشريه. طب ده دوره ايه؟ عايز مني ايه في الانترفيو؟ لا خالص، عايز يشوف انا اركب مع الكالتشر عنده ولا لا، مع البيئه اللي عنده في الشركه ولا لا. عايز يشوف ان انا مش ما بيحاسبنيش تكنيكال، ايمج الراجل ده يركب بيست فيت ولا مش بيست فيت. اعرف القصه دي عشان ما تبقاش اوفر كواليفايد. لان ممكن اخش ابيع على فكره انا وانا يقول لك الراجل ده اوفر كواليفايد مش محتاجينه. لا، اعرف بالظبط الستيج بتاعت الانترفيو عشان كل واحد تديله الحته اللي هو عايز يسمعها. هيد هانتر ده موال تاني، بس طبعا تاني في الليفل ده مش هنتعرض كتير لموضوع الهيد هانترز. في حاجه اسمها ستريس وسايلنس انترفيو. بس هو ده الانترفيو. خش تقعد بس، وده اللي بيحصل. اول حاجه حلوه، في حاجه مش هرد عليك خالص. ستريس انترفيو بيحطك في ستريس من اول ما تخش، او سايلنس انترفيو، او ترد على سؤال ويسكت ما يدكش. بوكر فيس اسف بيسموه كده، بيسموه البوكر فيس. عارف اللي بيلعبوا بوكر قمار يقول لك مفيش خالص حاجه على وشهم، نفس القصه خالص، مفيش امبريشن. فحضرتك بتعمل ايه؟ اي انسان يا جماعه محتاج ايه في الكوميونيكيشن؟ خدتوها في الكوميونيكيشن، حاجه اسمها ايه؟ فيدباك. صح؟ في فيدباك. انت عايز فيدباك. البني ادم بيعيش بفيدباك. هو انا جاوبت صح ولا غلط؟ عايز تعرف. انا مثلا يعني بشرح بلاقي مثلا وشوش، ابص على واحد بيضحك، ده فيدباك يبقى كويس اكمل. ده في البرستيج سكيلز كمان نفس القصه. وانت في الانترفيو خلي بالك ان هو هيعمل معاك كده ستريس سايلنس، مش هيتكلم خالص. اعرف التكنيك ده هيتكلم ازاي ممكن ترد عليه. في رابيد فاير كويشنز من اسمها باين. رابيد فاير يعني ايه؟ ضرب نار سريع طلقات. سؤال ايه عيوبك؟ وانت بس ترد انا مش مصدقك مش مهم. ايه يعني ايه يعني احسن حاجه فيك ايه؟ طب قول لي انت ايه التكنيكال؟ انت كنت كده عمال تتكلم وانت مش ملاحق. اسمه رابيد فاير كويشنز. طيب اعمل ايه كده؟ خلي بالك ان هو عايز يركز على ثالث او رابع سؤال. هو هيديك كام سؤال تك ورا بعضيهم، بس هو رابع سؤال هو عايز يجيبك فيه، بيسموه تراب كويشن. عايز يجيبك في تراب، في فخ، عشان ده اللي انت هتكون ايه مفيص فيه. هسألك هتهر، بتشرب على طول مش هتكسب. خلي بالك من القصه دي. واللي منكم فاهمني كويس عارف بيتعمل فين رابيد فاير كويشن. كان سؤال ورا بعضيهم كده، والخامس بقى هو ايه؟ لازم هتهر فيه. ده فلان وفلان وفلان ماشي؟ فده الرابيد فاير كويشن. الجروب انترفيوز. ايه بقى الجروب انترفيو ده؟ طيب بصوا اقعدوا مع بعض وتكنيك لذيذ. اقعدوا كلهم مع بعض في موضوع فلاني. 5 قاعدين وقاعد اتفرج عليكم، مانجرز قاعدين يتفرجوا عليكم فقط. جروب انترفيوز. اوكي؟ البانل انترفيو ده اللي هركز فيه. البانل هو ده اللي احنا ممكن نتعرض له في الستيج دي لو حد لسه متخرج او بقاله من 0 ل 5 years في الجوب. هو البانل انترفيو. ايه البانل انترفيو؟ ببساطه كشف الهيئه. في كشف الهيئه لما تخش تلاقي 4 5 قاعدين وحضرتك بتعمل معاهم انترفيو. هو ده اسمه البانل انترفيو. بانل كشف. طب مين دول اللي بيعملوا ايه؟ هنتكلم في القصه. تمام؟
الفري فورم انستراكشرد. يعني ايه؟ ده بياخدك على الشيزلونج. في مثلا ياخدك لا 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 تعالى نقعد هنا، نقعد بره، تعالى نتعشى مع بعض. وطبعا ده برضه ليفل اكتر عشان بزنس اتيكيت عندك، كوميونيكيشن سكيلز. او ممكن يلف يقعد قدامك في المكتب، ما يقعدش ورا المكتب عشان يشيل حاجه اسمها الكوميونيكيشن بارير. المكتب عباره عن فيزيكال بارير يمنع ما بين، يحط هو مدير، حتى في الكوميونيكيشن طبعا الادلت كوميونيكيشن ادلت تشايلد نفس القصه، هو شايل ايه البارير اللي بينك. خلي بالك موضوع الاستراكشر ده لو حضرتك او حضرتك مش معديه نفسك كويس هتضر برضه، هتجيب عيوبه كلها، هتظن ان هو صاحبك وهو مش صاحبك. حافظ في الانترفيو على ليفل معين من المعلومات، هو ده اللي هديه. بلف تروح ترجع هو نفس المعلومات اللي هديها. تمام؟ في behavior based interview TS اللي هو target selection. هتكلم في القصه دي. ده بيقيس بقى ايه؟ بيقيس مهارات، بيقيس كفاءات او competencies. يعني ايه؟ ده مهم جدا يا جماعه، لان البانل انترفيو، البانل بيخشوا يقيسوا ايه؟ بيقيسوا behavior. يا عم بسط لنا الموضوع شويه. طيب هيجي بتخش على الاوضه بتلاقي 3 قاعدين وبيسالوك اسئله. ده اسمه بانل. متفقين؟ طب هم عايزين يعرفوا ايه؟ هم عايزين يعرفوا behavior عند حضرتك. يعني ايه behavior؟ اقول لك انا. عايزين يعرفوا البروبلم سولفينج سكيلز عندك. عايز يعرف الليدرشيب عندك. عايز يعرف الكوميونيكيشن. عايز يعرف حاجات خاصه بالاتيتيود، بوزيتيف ثينكينج. عايز يعرف الانيشيتيفيتي، المبادره. عندك روح المبادره ولا لا؟ عايز يعرف كل الكلام ده كله. اللي انا قلتهم دول اسمهم ايه؟ competencies او behavioral competencies. هو بيقيس هذا الكلام. عايز يشوف واحد عن واحد في الليدرشيب. هو ده. طيب لغايه هنا مفهوم؟ مفهوم الكلام ده؟ تكنيكال. طبعا ممكن نسال تكنيكال طبعا. انا بتكلم ده سؤال هايل يا جماعه. اللي انا بتكلم عليه في الانترفيو اللي انا النهارده هديه والمحاضره الجايه مش بتكلم تكنيكال. بدي انترفيو بتاع صيادله ومهندسين وتجاره ومحامين يقدموا على اي وظيفه. لان 60% 60 او 70% حسب الريسيرش بتقول في السelection في الانترفيو هو سوفت سكيلز مش تكنيكال سكيلز. كام مهندس خايب اتعين في شلمبرجين او في اكسون موبيل او في موبينين او في فودافون؟ ده خايب كان معاك في الكليه بس هو كويس جدا فين؟ بعلهم ان انا ايه؟ عندي فيري هاي ليرنينج ابيليتي، بتعلم بسرعه. يعني لو حطيتني مع مدير كويس بقرب منه بسرعه. اللي زميلي بيلقطه في 14 يوم انا باخده في 3 ايام. فانت ده هيجيب مقبول. ايوه بس عشان نظام التعليم في مصر نظام سيء لكن انا بتعلم بسرعه. ده كويس قوي، ده بريليانت ويتعلم. هو القصه كلها بتبيع نفسك ازاي في الانترفيو. تمام؟ بس خليك معايا بالراحه كده وهنطلع واحده واحده في المحاضره. طيب في حاجه طبعا اسمها السايكوماتريكس. بقيس بقيسه بقى وده على الانترنت في تيستات كتيره جدا. ونشوف بقى ايه حضرتك عارف انت كشف السمات الشخصيه. حد دخل الجيش وكشف في بيعملوا كشف كده 100 سؤال اللي الجو مش عارف 10 دقائق يا تلحق يا ما تلحقش والكلام ده كله. هو ده السايكوماتريكس موجود على الانترنت. وفي برزنتيشن. يعني ايه برزنتيشن؟ اول ما تخش يقول لك اكسكيوز مي اتفضل حضرتك كلمنا عن انت نعينك ليه؟ قدامك 10 دقايق تعمل برزنتيشن. اتفضل. يقعدوا هم من ناحيتك 10 دقايق تعمل برزنتيشن. ايه اللي بيحصل في البرزنتيشن؟ اخدتوا برزنتيشن سكيلز؟ طيب ايه اللي بيحصل؟ اول ما بتطلع تتكلم قدام الناس بيحصل ايه؟ بتحس ان ايدك تولد. فتلاقي ايدك عماله تعمل كده اهو. تعمل كده اهو. عمال تبقى والباندول موفمنت. برزنتيشن سكيلز تعلموا التكنيك ده لان ايدك هي ايدك. وشك هو وشك. سيلف كونفدنس بقى. بس ده التكنيك بدأ يظهر وقد تقابله فين؟ لو منكم حد كان بيسافر بره او عايز يسافر بره، معظم الشركات اللي بتنزل عليهم بره بتطلب انك تعمل لها برزنتيشن. بتطلب انك تعمل لها 10 دقائق او ربع ساعه برزنتيشن. فخليك تكنيكالي عالي في القصه دي. طيب انا بحب كل سلايدز اقول احنا مطلوب مننا ايه؟ مطلوب من حضرتك لو دخلت الانترفيو وقال لك اعمل برزنتيشن تتصرف اكنك فوجئت. برزنتيشن بس انت محضر موضوع ومحضر هتتكلم فيه ازاي. انا دخلت انترفيو في شركه اسمها سميث كلاين بيتشر، ما حد يسمع عنها. واول ما دخلت انا كنت محضر الانترفيو، محضر البرزنتيشن. والراجل قال لك خلاص احنا خلصنا ده وانت صعيد احنا 10 هنختار 5 اعملوا برزنتيشن. وادانا ورق ستيتس والوان ملونه وحضروا برزنتيشن. انا حافظها
تك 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 حطيت كده ربع ساعه وعملت برزنتيشن. في ناس تانية بقى تقعد مثلا ايه 10 دقايق تفكر طب هتكلم عن توبيك، تختار توبيك تيجي تبدا فيه بس انا مش عارف فيه حاجه، لا بلاش ده وترجع تاني. تختار موضوع تاني، لا بس لا معرفوش وترجع تاني. خليك حريص، ذاكر قبل ما تروح الانترفيو، حضر لهذا الكلام. الانترفيو تاني اول كلمه قلتها is the chance to do yourself a favor، هي فرصه انك تعمل في نفسك معروف. اوكي؟ دول 11 تكنيك حضرتك ممكن تعرفهم في الانترفيو. هركز بقى عليها. اتفضل. ازاي اعرف النوع اللي حضر نفسي؟ يا ريت تسال، يا ريت تسال. انت يعني مثلا بيتصل بيك الو يا فندم معايا مين؟ استاذ احمد. هاجي عندك ان شاء الله انترفيو بكره الساعه 11. اللي بيحصل عاده يعني اللي انا شفته اللي بيحصل ثانك يو فيري ماتش وتقفل الحمد لله رب العالمين وبنزل عادي يا اما بروح اعمل اي حاجه. لا خالص، لازم تاخد معلومات. دي اول واحده تاخد منها معلومات. طيب حضرتك يعني ماشي بكره الساعه 11 فين في مكان كذا. طيب هقابل مين؟ هقابل مين؟ طب حضرتك ده مدير الموارد البشريه؟ طب حضرتك مش هترد عليا. طب بليز بقى خلينا ايه ايجابيين شويه. دونت اسيوم انا مش هرد عليك، لان انا عارف السكرتاري بيحبوا الكلام فكلهم هيردوا عليك. يعني ديفنتلي انا عندي لسه النهارده بقى يعني محضر تريننج وبدي للترينرز فلوس معينه وقلت للسكرتاري ده كونفيدنشال. الراجل بيسالها بترد عليه وانا عاجبها بقى هو بيحبه يعني حد بس يسالها وهتلاقيها حضرتك ايه هتقول معايا. فدي القصه. خلي بالك بس ايه حاول تجيب معلومات عن فين المكان الساعه كام هتقابل مين. طب قول لي هيبقى معاه حد ولا لا. طب ما ردتش عليك لما تيجي هتعرف. لما تيجي هتعرف اسال انت بقى. حاول تسال حد زميلك في الشركه، حاول تسال الشركه دي بتشتغل فين او شركه ثانيه منافسه واسال حد قدم في الشركه دي. بس عليك دور. وانا اول سؤال ساعات بساله اول ما حد يخش اقول له يا عم سلوى كلمتك امتى؟ يقول لي كلمتك مثلا النهارده ايه؟ النهارده الثلاث. كلمتك امتى؟ السبت اللي فات. طيب احكي لي بالتفصيل من السبت لغايه الاثنين بالليل عملت ايه؟ ديتيلز. احكي لي بقى قول لي. اسمع بقى العجب بقى. اسمع العجب. واللي راح مش عارف النادي واللي راح مش عارف عمل ايه. طب ما عملتش اي حاجه، ما جربتش تروح مثلا على الانترنت تشوف الشركه بتشتغل فين او مين الشركات المنافسه او ايه الادويه بتاعتنا او ايه المنتجات. طب فشلنا ليه في سنه 90؟ طب قمنا ليه في 96 خالص. وبص على واحد تاني يقول لي من يوم السبت للثلاث انا بصراحه لقيت معلومه كنت عمال ادور فيها. هو انتوا السهم وقع ليه في شيكاغو من حوالي من 94 دولار ل 34 دولار؟ انا قلت كنت عامل حسابي اني اسال حاجه في السؤال ده بس عمال ادور ليه وقع السهم. هو ما قالش كده ما كده. ها ايه رايك في الشخص ده؟ هو عمل ايه؟ هي امبرسني وانا عارف ان هو محضر او حضر معاكم في زدني بس هو عجبني لانه دخل وعمل ايه؟ اسسمنت ودخل شاف الشركه وشاف سأل السهم ووقع ليه وهو لا يفهم في السهم ولا يفهم في حاجه بس هو ايه؟ حافظ كلمتين ودخل هون. ومع ذلك الشخص ده متميز. متميز ولا مش متميز؟ متميز. عمل حاجه ما عملهاش تاني. الاوبجكتيف واحفظوا الكلمه دي كويس. الاوبجكتيف في الانترفيو to stand out of the crowd. في كراود، في زحمه، سوق التعيينات. اللي مطلوب من حضرتك او من حضرتك to stand out of the crowd، تبقى متميز. وسط ال 500 اللي داخلين في حوالي 10 هتميزوا، مش هتميزوا لانهم متميزين، هتميزوا انهم عملوا مجهود لانهم حضروا بزياده. طيب ايه موضوع بقى البانل الانترفيو ده؟ هنصرف فيه شويه وقت زياده. معايا بس كليب كده عايز اوريه لكم عشان تعرفوا ايه شكل البانل بيعمل ازاي. لو متخيل بس شكل البانل عامل ازاي ممكن بيشتغل. ده منظر البانل بالظبط. هتلاقي الناس قاعده بالمنظر ده وفي حد يقول لك يس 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 وواحد هيقول لك ايه نو. ان هو ده الاوبجكتيف سيت الاعلان. يعني انا الغرض مني عايز اوريك بس منظر البانل عامل ازاي واعرف ان كل واحد في البانل كل واحد ليه سي. ليه سي يعني هيديك سكور ومش راي واحد بس هو اللي هيقول او لا. لا ده رايهم مجتمعين. تمام؟ هنتكلم بقى في الموضوع ده. طيب هنسال اسئله بس احفظ التكنيك ده. مفيش سؤال من هنا ورايح من النهارده هتساله في انترفيو اللي هرد بستار. ستار يعني ايه ستار؟ نجمه. نجمه ستار يعني نجمه. ستار عندنا بقى في الاسسمنت بنحسبها ازاي؟ بنقعد مع بعض انا والتيم بتاعي بعد ما خلصنا بنقول له ها احمد ده جاب كام ستار؟
والله اللي جاب الستار دي لا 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 دي مش ستار، دي فولت ستار يعني نجمه مش صح، لا دي فول ستار نجمه كامله. وكل ستار بنديها سكور من 0 ل5. طيب ايه الستار دي بقى؟ الستار دي الاتي، اول اس يعني سيتويشن، موقف. موقف لما بسال سؤال بيديني موقف، دي السيتويشن. الدي تاسك، التاسك يعني ايه؟ المهام التي وكلت الي في هذا الموقف. بالراحه انا معاكم في القصه دي كده هنقعد فيها بقى. الايه الاكشنز، الاكشنز الخطوات اللي اخذها عشان تفلفل التاسك اللي وكلت بيه. والار سهله جدا، هي الريزلتس، النتائج. يعني ايه الكلام ده؟ يعني اي سؤال هساله لحضرتك ارسم كده زي الاتاري، او في بلاي ستيشن دلوقتي، ارسم زي البلاي ستيشن STAR situation task actions results. موقف، التاسك، المهام، الاكشنز الافعال اللي قمت بيها في هذه المهام، والار الريزلتس. طب يعني ايه؟ مش فاهم يعني ايه؟ هقول لك سؤال. مش ساعات كده بتخش عند واحد تعبان قوي بتعمل انترفيو يقول لك كلمني عن نفسك؟ ده تعبان، ده مدير تعبان، بس يقول لك كده، يقول لك سمحت يعني كلمني عن نفسك، صح؟ ده سؤال طبعا في حكم الانترفيو سكيلز، ده راجل فاشل، مدير فاشل. بس بما ان الفشل هم موجودين دلوقتي، خلينا هنرد على هذا السؤال الفاشل. كلمني عن نفسك، بتلاقي نفسك بتقول ايه؟ طيب انا اسمي احمد حسين محمد، مواليد القاهره 92، صح؟ ده رد فاشل. ليه؟ لان هو ادالك مساحه معينه من الوقت ان حضرتك ترد وتبيع نفسك. وللاسف حضرتك ذكرت المعلومات الموجوده فين؟ في السي في. طب ما هو قدامه السي في ما يقراه. طب اعمل ايه؟ لما بقول لك كلمك عن نفسك على طول. سنه 92 في الكليه كان عندنا السوق الخارجي، وكنت انا مسؤول عن لم التبرعات بصوت داخله دي، بص الداخله على طول. كلمنا عن نفسك، دي نفسي انا ما اعرفش عن نفسي غير كده. سنه 92 في الكليه كان عندنا قرار نعمل السوق الخارجي، ودخلت في السوق الخارجي التاسك والاكشنز اللي انا كنت مسؤول عن فاند ريزنج، لم التبرعات. فعملت لسته بالشركات اللي فوق ايراداتها فوق ال 20 مليون جنيه، وبدات اخش اجيب من عندهم تبرعات، وعملت مواعيد ولميت التبرعات، وقدرت الم في السنه دي في السوق الخارجي 5000 جنيه. 5 من 5 جنبيها بكتب FS يعني فول ستار. فول ستار ده الرد. اي سؤال هتتساله طبعا عاده لما بقول الكلام ده بيجي لي ناس بعد المحاضره يقول لي طب في سؤال ما يترد غير ستار. اي دعوه ما شفتش السؤال ما ينفعش يترد عليه غير ستار. بس مطلوب من حضرتك انك تحضر الستارز. لو اتسالت ايه هرد فين؟ ايه المواقف اللي فيها في حياتي؟ هيطلع لي واحد يقول لي طيب انا لسه خريج، انا ما عنديش ستارز. اقول لا، حضرتك عندك ستار. لما تبني عندك ستار مبدئيا كونك واقف بتسالني انت عندك ستار، انت موجود هنا، انت عندك ستار. هو زمايلكم قاعدين فين؟ فين دلوقتي؟ بره، لا قاعد على كافيه ولا قاعد قدام التلفزيون مش بتعلم. يعني كون حضرتك قررت ان انت تطور نفسك فانت عندك ستار. اكلمك عن نفسي، انا عملت اناليسيس نفسي، او عملت اناليسيس سوق العمل، والكلام ده كانت سنه حوالي 2004، وقررت ان سوق العمل محتاج 1 2 4 5. عشان كده دخلت اخذت كورسات في 1 2 3 واستفدت بيهم، وحسيت ان انا طورت نفسي، وعملت محاضرات انا خاصه، وبدات اعلم ابن الجيران. ستارز، حط ستارز. مفيش انسان يا جماعه في الدنيا ربنا خلقه من غير ستارز. دور بس، فتش، اقف شويه وحلل نفسك. المشكله ان الحياه سريعه جدا، فمش عارف اطلع واتس ماي ستارز، ايه السترينث بتاعتي. فاقف كده وحلل انا ايه نقاط الستارز فيا، او ايه نقاط القوه فيا. تمام؟ حط بقى دي معاك في كل الاسئله. اي سؤال هنرده هيكون ايه؟ ستارز، اس تي اي والار. ثواني بس، في الاخر مثلا لو انا كنت كده نفس الاكزام بتاع السوق الخيري، انا كان في سنه كذا وقررنا نعمل السوق الخيري، وعملنا فعلا السوق الخيري، وانا كان من ضمن المهام بتاعنا كنت وسط تيم، والتيم ده كان عمل قرر يلم تبرعات، وانا مسؤول عن فاند ريزنج، والحمد لله عملت الليسته بتاعه الشركات. سو وات؟ سو وات؟ سو وات ايه؟ انا عملت حاجه،
لا والله قدر الله ما شاء فعل، ما لمتش ولا مليم. فولس ستار. طب ايه تاني يا ابني؟ دي فولس ستار لان كان نتيجتها ايه؟ زيرو. يبقى حضرتك ما كنتش افكتيف انف انك تلم تبرعات. طب ايه تاني؟ اديني بقى الستارز اللي فيها ايه؟ ستارز فيها في الاخر ريزلتس. اوكي؟ كان في سؤال، حد كان عايز يسال سؤال. سألي صوتك عشان الناس تسمع. زي ما حضرتك قلت السؤال دوت معروف يعني، الاجابات تقريبا معروفه. لو انا جاوبت بالمنطق دوت ممكن يقول لي دي مش الاجابه اللي انا مستنيها. وات دو يو اكسبكت من سؤال؟ هو بيقول لك لو انا رديت الاجابه دي هيقول لك بس مش دي الاجابه اللي انا متوقعها. على فكره ده هو كده بيدبغ نفسه ان هو مش بروفيشنال. ليه؟ هو كده مش عارف يسال. هو لو عايز ايه؟ كلمني عن نفسك، قول له انا شايف ان انا دي نفسي، انا بقى يا بعرف انجز، انا شخص عندي اتشيفمنتس. حضرتك عايز تسمع ايه؟ انا ممكن احكي حاجه السي في. عايز احكي لك السي في؟ انا اسمي عمرو احمد الفص، مواليد كذا كذا بقى، خلاص بقى. بس خليك انت بروفيشنال، انت يعني. لكن لو اداك مساحه هذه كده جراي تتكلم فيها عن نفسك، يعني بيع فيها نفسك. على فكره الاسد ايه؟ ده اسمه اسلوب الالتفات. انت كده هتاخده في التيك اوف على طول، هتاخده عالي قوي. التيك اوف بتاعك فيري تف. اوكي؟ فيعني انا شايف ان ده من احد الاساليب ان انت تخش في الانترفيو، وخصوصا مع طبعا بس وانت بتتكلم الفيشل اكسبريشن اللي فيه تواضع. انا بتكلم دلوقتي معاك انتوزيازم شويه عشان عايز انقل لكم السيلف كونفيدنس، بس ما ينفعش انا بتكلم. طيب انا كنت مسؤول على السوق الخيري سنه 92، بعدين قعدنا مع بعض كده، مش عايز بقى ايه التعايب، لان انا والله يا جماعه ودي حقيقه، انا كنت بدي المحاضره دي في جامعه الصديق، وقلت لهم يا جماعه انت احسن واحد، ودي حقيقه، انت احسن واحد داخل الشغلانه او داخل الانترفيو عشان انت احسن واحد، يعني انت هتاخد الشغلانه. فدخل على السكرتيره قلت له خلي السنس ده جواك، انقله بالكلام. انا قصدي ان هو ايه؟ يتكلم بالكلام. الراجل دخل بيكلمني بيقول لي ما خدتش الشغلانه وطردوني. ليه يا عم طردوك ليه؟ دخل قال لهم على فكره انا احسن واحد. هو بالظبط نفذ كلامي ليترلي بالحرف. طبعا انت احسن واحد مين يا بابا؟ انا احسن واحد. طب انت عارف الباقي؟ لا ما اعرفش الباقي. فيعني في كيرف من القصه دي. زي برضه عملت في واحده برضه معانا في التيم، وبنعمل ورك شوب، عندنا ورك شوب صغير كده هناك، وبنشتغل على الانترفيو سكيلز. فبنعمل رول بلاي. رول بلاي يعني ايه؟ بطلع هنا الناس وابتدي اعمل بانل انترفيو لايف، واسال والناس تتعلم وتنقد وتبقى في ايه؟ لايف شو. فبقول لها يعني بعد ما خلصت وفتحت قلبي كانت 3 محاضرات، وفي الاخر رول بلاي واخدك انت ليه يعني؟ قالت لي تاخدني ولا تاخد غيري؟ رحت لما الشنطه وماشي. بي بيشنت. هو الغرض ان انا عايز انقل لحضرتك ان انت يو ار فيري جود، ان انت كويس تخش الانترفيو ان شاء الله بشويه سكيلز تعرف تاخد شغلانه. المهم احفظ بقى دي، احفظ دي، واي سؤال تتساله بليز ركز في موضوع الستارز. اوكي؟ هتقول لي محتاجه شغل؟ محتاجه شغل، محتاجه حاجه تحضرها، محتاج تحضر الاماكن اللي حضرتك فيها كويس، الحته اللي انت فيها كويس. طيب انا ما عنديش سوق خير. انا عارف ان في ناس بتاخد الكلام وتفكر كده، طب انا ما اشتركتش في سوق خير يا دكتور، طب انا اشترك فين؟ يا سيدي ما عندكش مشروع تخرج؟ والله تمشي. قول مشروع تخرج. طيب لا بس ما عنديش مشروع تخرج، انا في كليه نظري ما عنديش مشروع تخرج. ما قصرتش على زمايلك وطلعت رحله في مره؟ دي حصلت دي. قول دي. اكيد عندك ستارت. انا مش مدرس سايكولوجي، مش هحطك على الشيطان. دور جواك هتلاقي، دور على حاجات ايجابيه جواك ديفنتلي هتلاقي. طيب الموضوع طبعا ده انا ثينك ان هو برده مش هيتعمل لك، مش في الليفل ده ان هو يعزمك على عشاء بره او يعني يقعد معاك في انستراكشر. بس يعني لو قدرا تعرضت للموضوع الغير مرتب ده الانستراكشر، خلي بالك ده محتاج واحد يكون حريف جدا في الانترفيوهات. يعني مدير حريف قوي، وده هياخدك في حته. عشان عندك فكره انا وقعت في التراك ده اللي خلاني احطها هنا. انا وقعت في التراك ده، رحت كنت بدور على شغلانه، اتصلوا بيا، كنت رحت عملت انترفيو في قبرص. فالانترفيو كان انستراكشرد مش انترفيو، ناس بجنس وكاجوال وقاعدين بره وخارجين وبتاع. فانا صحبتهم يعني، وخارج بقول دول اصحابي فعلا. صاحبتهم بس ما خدتش الشغلانه. خلي بالك دي بروفيشنال، حافظ على الليفل بتاع البروفيشنال. انا كنت رايح عايز اديها حاجات معينه، ما بعتهاش بقى، الناس صاحبتهم فما شافوش فيا حاجه، ما شافوش انا كويس. هو الراجل كان حريف جدا جدا في موضوع الانترفيو. اوكي؟ المهم يعني خلي بالك موضوع الفري فورم. طب اعمل ايه؟ يعني الفري فورم هتحاول دايما تاخد الحديث الى الستارز بتاعتك، الحاجات اللي انت فيها متميز.
اوكي؟ الموضوع ده فيه سيمبل. بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان الانترفيو من اوله لاخره. حد هنا حضر كورس NLP؟ اوكي اكسل. الكورس او الانترفيو العبه بدماغك. يعني اقعد ساعه كده، ساعه بالليل، تخيل الانترفيو. تخيل حضرتك قاعد فين والانترفيور فين وهيسالك وهرد، وتاني سؤال هيكون كذا وهرد اقول له كذا، وتالت سؤال كذا وهرد اقول له كذا. العب الانترفيو كله في دماغك. يقول لك الموضوع كله عباره عن باور اوف مايند. لو تيجي تبص قال لك محمد علي يقولوا ان هو كان بيلعب كاراتيه كويس قوي، صح؟ فما تصحى دماغك ايه؟ محمد علي بيلعب كاراتيه ولكن يقول لك محمد علي كان بيتخيل الحلبه وابعادها وهيزنق خصمه فين وهيضربه ازاي. هو بيقول هذا الكلام. يقول لك ده جزء كبير جدا من نجاحه على الحلبه، ان هو بينفذ تكنيك معين في دماغه هو حافظه. نفس القصه في الانترفيو. انت بتخش مخطوط. تخيل انت لو عملت منتال ريهرسل ساعه، نص ساعه منتال ريهرسل، بتعيد في نفسك بس عمال بتعيد الانترفيو، ولو اتسالت كذا هرد كذا، وده الستار فور نيم، وتراجع في البورتفوليو وهعمل كذا. عيد هذا الكلام في دماغك. هتخش الصبح وده براكتس، انت بتدرب على الكلام ده. اوكي؟ ده الباور اوف مايند. اتس اباوت الباتل اوف بيرسبشن، يعني معركه في الادراك. طيب نخش جوه شويه. ايه الاسئله اللي انت عايزنا نحضرها دلوقتي؟ احضر اجابات انا اسئله. حضر لدي اسئله. Why can you do the job؟ اشمعنى انت ممكن تعمل شغلانه مش حد تاني؟ انت عارف يا سامي كام واحد مقدم؟ كام يا فندم؟ مقدم 5000 واحنا بنعمل انترفيو 300 وعايزين ناخد 5. طيب اخدك انت ليه يا سامي؟ مش عارف. ما انت هتقول له لو سمحت قعدني مع 300 عشان اشوف سامي احسن في ايه؟ خالص مش هقعدك مع 300. ده سؤال معين انت محتاج له انك تحضر له اجابات. هنتكلم في الكلام ده. ايه اكبر عيب عند حضرتك؟ ايه اكبر عيب؟ والله حضرتك بتغير شغل كتير قوي، عمال تغير من وظيفه لوظيفه. انت ايه موضوعك؟ ليه مش مستقر في شغلانه؟ ليه كل شغلانه تقعد فيها شهرين؟ ايه اكبر خطأ عملته في حياتك؟ في الكارير طبعا مش بيرسونال. ايه اكبر خطأ عملته في حياتك؟ قول لي. السوبرفايزر بتاعك بيقول عليك ايه؟ حاجه انا بقول لك انا ما اشتغلتش. طب يا سيدي المعيد بتاعك بيقول عليك ايه؟ زمايلك بيقولوا عليك ايه؟ اصحابك بيقولوا عليك ايه؟ دي كلها اسئله انت ممكن تسالها في الانترفيو. طيب tell me a story. قول لي قصه. قول لي قصه. تخش عند واحد رخم زي حالاتي يقول لك قول لي قصه. وانا رخم دخلت عند واحد اسمه دكتور اشرف، مش هكمل اسمه، بس راجل يعني حاليا في سويسرا، راجل يعني رهيب. ودخلت وانا لسه صغير لسه متخرج مش عارف اي حاجه، وانا في اسكندريه ودافع من جيبي وجاي سمير عبيس هنا عندكم الانترفيو. ودخلت ولسه يا رب ما قعدتش، قاعدين بانل ناس لابسين بقى فورمال وانا يعني يا دوبك يعني سالف البدله وداخلين عليهم كده. ما قعدتش مش الحمد لله على السلامه. بقول لك ايه؟ قول لي نكته. والله اول حاجه ما قعدتش. قول لي نكته. فقلت له يعني نكته؟ قال لي ما سمعتنيش؟ قول لي نكته. انا ما اعرفش اقول نكته. النكته دي تكون عندك ميموري بقى ودمك خفيف والقاء وبتاع. فقلت له نكته. قال لي بايخ. والله بالظبط كده. اتفضل اقعد. ده الانترفيو. ده بسم الله الرحمن الرحيم بتاعك. داخل اعمل انترفيو. طيب يعني انا على فكره اديت الانترفيو السكيلز دي من شهر ونص، وكان احد الاشخاص اسمه احمد قعد وبيحلف لي، اتصل بيا من السعوديه بيحلف لي ان في الانترفيو اللي طلع بيه السعوديه اول حاجه حصل معاه بانل، بس البانل بتاعه كان كبير شويه 11 واحد. 11 واحد. بس هو يعني اخذ 6000 ريال و24000 بدل سكن وعربيهم بقى توت، فيقعدوا 11 12 يقعدوا زي ما فقعد 11 واحد. واول ما قعد اصغر واحد فيهم معلم اصغر واحد فيهم قال له قول لي نقطه. قال له طبعا النقطه. لا طبعا لما قعدت بعيد يعني الشرف. ثانك يو فيري ماتش. اقعد ولا ماست فيس. ثانك يو. اقعد. بروفيشن. انا داخل مش عشان اهزر معاه، انا داخل عشان اخد الجوب. لكن واحد يقول ايه بس انا ما بعرفش اقول نكت. بص بقى ايه لو سمحت قول لي نكت. ايوه بس انا ما بعرفش اقول نكت. افتكرت واحده؟ هفضل ما تحطهاش كده. خش ده على طول بروفيشنال. قول اي نكته ايه
بايخ اعمل ايه؟ دمي انا جاي هنا اشتغل ولا اتجوز اختك؟ الموضوع فيري سيمبل، انا جاي اشتغل. حط ده في دماغك، والله بتكلم بجد، الموضوع فيري سيمبل، انا جاي اشتغل. وهو حطك في ستريس ليه؟ هو البانيك ده عايز يحطك فين؟ اي واحد في الانترفيو لابس احلى حاجه عنده، صح؟ احسن ماسك عنده. دوري انا بقى، عشان كده بقول لك انا مسافر ان شاء الله، طالع يوم 21 لندن عشان اتكلم مع الاتش ارز، اتعلم ازاي التكنيك الجديد في الانترفيو. لان انتوا صعبين. عشان اخش واحد فيكم واخد انترفيو سكيلز يخش يعمل معاه انترفيو وانا عايز اعينه هو وحش، لو فرض حد فيكم وحش ما ده كوستي جدا على الاورجنايزيشن. فهنتعلم التكنيك، فالانترفيو بقى صعب. فهو بيعمل ايه؟ بيشيك يو، بيهزك الاول عشان تتهز، يقول لما اسالك بعد كده تهر على طول. فاهمني انت؟ فاهمني؟ طيب ها ايه اللي ممكن حد تقدمه للشركه وغيرك لا؟ اشمعنى انت يعني؟ بص لك بقرف كده، اشمعنى انت يعني؟ طيب ماشي. زي الاخت الزميله قالت لي لا انا ولا مش انا. طيب ايه اكبر انجازات في حياتك؟ اتفرج بقى على هذه الاجابات دي. ايه اكبر انجاز في حياتك؟ تسمع بقى. كنا في ماتش الكروم وغلبنا المحلي. اكبر انجاز في حياتك ما شاء الله. طبعا انا عايز احنا على فكره النهارده بنتجه اتجاه ناحيه بينج بروفيشنال، كل ناس محترفين. لو سمحت حضر لي انجاز او اثنين في مجال الشغل. في مجال الشغل بتاع حضرتك، او في مجال عمل حضرتك، او في مجال دراسه حضرتك لو انت خريج جديد. لازم تبقى تحضر 1 or 2 accomplishments، انجازات لحضرتك، عشان لما تقول هذا الكلام بس هتعمل تكنيك تاني قبل تقوله، هنتكلم بس هتقول انجاز بزنس، مش هتقول حاجه سوشيال، حاجه بزنس. اوكي نعم في الدراسه وليه خريج هندسه تجاره وات ايفر. مفيش خالص مش لاقي انجاز. والله انا بحسب ان احسن انجاز في حياتي كان في بيج كونفليكت معين ما بين اصحابي، وانا بصراحه قدرت اعمل كونفليكت ريزوليوشن. خليني اقول لحضرتك ازاي عملته. سيتويشن والله من حوالي سنه ونص كان حصل كذا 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 ما بين كذا وحصل كذا، وانا اكتشفت بقى ان انا كان دوري لازم اخش تاسك. دوري هتقولي ستار، لازم هتعمليها ستار. ده لو ما عنديش حاجه خالص، لا ممكن العبها ان انا بعمل كونفليكت ريزوليوشن، ممكن اعملها ان انا بعمل تيم بيلدينج. حسيت ان احنا قاعدين في الصيف ما بنعملش اي حاجه، فقررت ان احنا نعمل حاجه، فقررت ان احنا نعمل مش عارف منتدى نبيع فيه وات ايفر. بس اي حاجه قررت تعمليها او عملتيها حطيها في الستار. اوكي؟ طيب على فكره الكلام ده مقدمه، احنا سؤال هنقف فيه وهنرد عليه. طب انت اشمعنى عايز تيجي تشتغل في الشركه دي؟ والله مش لازم الشركه دي، واي شركه هتكلمني انا هروح. مش هينفع. هو انا عارف ان حضرتك صريح، وانا عارف ان انا هعمل كده، انا نفسي هعمل كده، بس مش هينفع اقول له كده. في رد معين لازم بالاباطه كده هنرد عليه، يعني لازم احس ان الشركه دي احسن شركه، وازاي هنرد على هذا السؤال. دي بعض الاسئله اللي انت محتاج تعملها شويه بريباريشن. اوكي؟ طيب ممكن اسال سؤال؟ يعني ازاي يا فندم؟ لو انت مش فاهم، يعني هو الاخ بيسال ممكن اسال ارد على سؤال بسؤال. الموضوع ده لو انت مش فاهم قول له لا انا مش فاهم كويس، حضرتك قصدك كده؟ خلي بالك، لان ممكن تقول له لا يعني انت قصدك ايه؟ يقول لك انا اللي بسال مش انت. لو عندك واحد اجريسيف هيقول لك كده، فخليك يعني ايه كوميونيكيشن سكيلز بقى، تلعب بوشك ازاي وتنزل ازاي وتونك يهدى ازاي وانت تسال عشان ما يطلعش فيك. بس يس لو انت مش فاهم ممكن تسال، يعني مثلا ده بيجي وقتها. طيب بالنسبه للناس اللي هم في اول محاضره قالوا طب وات اف، ماذا لو I am over qualified؟ يعني ايه over qualified؟ يعني الشغلانه عايزه ليفل ده وانا مستواي اعلى. اقول له ايه؟ تفتكروا رايكم ايه؟ رايكم ايه؟ bearing in mind، حط في دماغك ان انا قلت لكم الهدف ان هتاخدوا الشغلانه. ايه رايك؟ هو القصه كلها بريباريشن، القصه كلها في التحضير. ليه؟ هي الشغلانه دي عايزه ايه؟ عايزه 1 2 3 4. طب انا عندي ايه؟ انا عندي 1 2 3 4 16. هاخد 4 اركبهم على 4 فقط. طب والباقي ده مش هقوله. وعندي اكزامبل واقعي جدا. كم واحد يعرف سكرتاريا نقلوا بيرسونال مانجرز، يعني مدير شؤوني افراد، نقلوا على موارد بشريه؟ كان ايه طبيعي السكرتاريا يا جماعه دلوقتي اللي بيدرسوا
يعني في سكرتاريا بيخشوا عايزين يخشوا سكرتاريا ويخلصوا سكرتاريا، وفي ناس طموحه شويه، فالسكرتاريا بتخش ايه؟ تروح داخله سكرتاريا ممكن تنقل حسابات. انا عندي سكرتاريا دخلت يعني في سكرتاريا دخلت ريسبشنست على ريسبشن وبعد كده قلبت حسابات. طيب لو انا داخل بعمل لها انترفيو، انا عايز ريسبشنست وليكن هديها 600 جنيه مثلا، تمام؟ وقالت لي بس انا بفهم اكسل وبفهم فاينانشال بلاننج وبعرف اكاونتنج وبعرف كذا وعندي خبره في، اقول لها ايه؟ ثانك يو فيري ماتش. بس دخلت تقول لي ايه؟ انا بعرف اعمل فايلنج كويس قوي وبعرف اخد مواعيد بتبيع لي الحاجات دي. بس دخلت، ولما دخلت اشتغلت شويه بعد 6 شهور بقى ليها بونز، بقى ليها ايه؟ ايادي في الشركه. تقول لي انت ايه رايك في الريسبشنست في اللي بيحصل؟ لا اكسلنت. قلت له والله انا بستخدمها بس تلت امكانياتي. هو انت عندك امكانيات ثانيه؟ في ايه؟ والله في الاكونتنج كذا كذا. طب خدي كده الاساينمنت دي، خدي الحاجات دي اعمليها، تعملها زي الفل. اول فيكنسي في الاكونتنج اتنقلت على الاكونتنج. خليك ذكي بقى، خليك ذكي. هي القصه محتاجه ايه؟ بريباريشن. الشغلانه عايزه ايه؟ ولا على قد الشغلانه، لا تزود ولا تنقص. ده لو انا بتكلم طبعا على ليفل ايه؟ الناس اللي هي اوفر كواليفايد، الناس اللي هي امكانياتها اكتر من الشغلانه المتاحه. تمام؟ اوكي. حد عارف الضيف ضم؟ حط لكم النهارده الضيف ضم. سوات الناس. سوات هم سموها سوات الاجانب يعني. فانا النهارده طب ليه ما اسمهاش بالعربي؟ بقى اسمها ضيف ضم. والله لذيذه ما تفرحش. والماركت ده هم بيسموها سوات، بنسميها ضيف ضم. سوات اناليسيس دي تكنيك، يعني لو اقول لكم ان في كميه ابحاث معموله على سوات اناليسيس تريمندس، ورسائل دكتوراه وشركات بتقع وتقوم عشان التكنيك ده. التكنيك ده تكنيك في الماركتنج. انا مش طالب منك ان انت تخش فروم ذا ماركتنج، انا طالب من حضرتك انك تقف بس واقفه كده مع نفسك وتعمل الاتي. تعمل الجراف ده او الشكل ده وتكتب هنا ده مين؟ انا. قاف يعني قوه، نقاط القوه في حضرتك. يعني انا عندي مهارات اتصال جيده، اكتبها. انا عندي لغه انجليزي كويسه، اكتبها. انا بكتب وورد سريع، انا بفهم في الباوربوينت، انا عندي خبره تكنيكال كذا، انا مشروع التخرج بتاعي حصل فيه كذا. حط كل اللي نفسك فيه. نقاط. انا رياضي، انا بلعب رياضه فلانيه، انا حائز على اللي انت عايزه. انا وانا في السمر كنت ناجح جدا في تصوير الفيديو في البرامج يعني الهاي تك، اكتبها. انا اشتغلت في الاو سي في زدني واعرف اعمل. اكتب كل السترينثز بتاع حضرتك، نقاط القوه اكتبها. ضعف يعني ايه؟ ضعف. وانا عن نفسي ما بحبش اسميها ضعف، لان انا مش شايف ان في انسان ضعيف. الانسان الضعيف اللي هو مش قادر يقاوم نفسه. يعني ايه؟ انا بسميها development points، نقاط قابله للتطوير. ايه نقاط قابله للتطوير؟ انجليزي، ما بتكلمش انجليزي كويس. انا كسلان، قد يكون كسلان. اكتب هذا الكلام. انا مش منظم، مش دي حقيقه. اكتب هذا الكلام. كل حاجه انت شايف نفسك فيها نقاط. انا ما اعرفش اشتغل اندر ستريس، يضغط عليا حد ما اعرفش، قد يكون. اكتب هذا الكلام. اي نقطه ضعف عند حضرتك او عند حضرتك رجاء تحطها. طب ليه انا مش هشوفها؟ مش عايز اشوفها عشان لما تتسال سؤال ايه عيوب حضرتك ما تردش عليا زي عيوب الممثلات في التلفزيون. عارفينها؟ حساسه قوي. اصل انا بيتضحك عليا في السيناريو، باخد $15,000 بس في الحلقه. اقول لك يا ابني لو سمحت دي مش عيوب، انا عايز عيوب بروفيشنال، رد عليها صح، ما تخليش اهزك في الانترفيو. فاكتب لي العيوب اللي تعرف ترد عليها. حط كل العيوب وانا هقول لك ازاي. انا هقول لك اديني عيب او اتنين لازم تكون مجهز نفسك ترد عليهم ازاي. اوكي؟ طبعا ليفل اعلى شويه موضوع الماركت، وده اكيد انتوا خدتوه مع مدحت مدني، ازاي تعد نفسك للالتحاق بسوق العمل. طب انا خريج جامعه اسكندريه وعايز ادور على شركه ادويه، والنهارده اصبح الام اي يو. حد هنا الام اي يو؟ طيب ماشي. مش غلط. في جي او سي بيدفعوا مصاريف غاليه قوي، ودول اهلهم برضه مفيش حد. يعني جي او سي بيدفعوا مصاريف غاليه، يعني اهلهم صرف عليهم كويس. طب انا بقى انا عمرو الاقي فرصه فين وسط الناس الجداد دول؟ حط من ضمن الثريتس وجود الجامعات الخاصه، حطها واقول لك ازاي بتتعامل معاها.
تمام؟ وحط من ضمن الاوبورتيونيتيز فين؟ حد فكر من ضمن الاوبورتيونيتيز موجوده في السوق دلوقتي شركه المحمول الثالثه؟ حد فكر؟ حد فكر ان هي اوبورتيونيتي هايل؟ يعني اللي رفعوا دي كم واحد فكر ان دي ممكن تبقى فرصه عمل هايل؟ كم واحد جاب شركه الريكروتمنت اللي بتعين عن طريق المحمول؟ الايد بدات ايه؟ كم واحد عارف يخش فين ويتش ديبارتمنت في الشركه؟ يعني لو قعدت معايا في الانترفيو اكسلنت، لو قعدت معايا في الانترفيو هتقول على فكره انا عارف انتوا عندكم ديبارتمنت 1 2 3 4 انا انفعك في ديبارتمنت الاي سي تي. نعم؟ انا انفع في ديبارتمنت الاي سي تي. طب ليه؟ لا خليني اقول لك ليه؟ عشان ستار والله العظيم this man will be hired definitely or this lady will be hired. محتاجه سيرشز، محتاجه ناس يعني يبتدي يفكر هو انا طب هعرف منين؟ هيجي واحد يقول لي طب هعرف منين؟ يعني هم هيخترعوا عن ما شركه المحمول الثالثه دي هيبقى فيها نفس ادارات موبينين فودافون، ويوم ما هيحدثوا اداره او اثنين كمان. طيب اعرف ايه الادارات اللي في موبينين فودافون that matches your capability اللي ماشيه مع امكانيات حضرتك، ولما تفتح بقى الشركه دي انا هخش رشق على دي. طب هتقول لي طب انا كده هحد نفسي في واحده او اثنين؟ لا والله ابدا. هتقول له ايه؟ بص حضرتك انا هنفع في 1 2 3 4 انا هشتغل فيهم بس انا اعرف ادي اكتر في دي. بس انت بتقول له انا هنفع في الاربعه دول بس انا ادي اكتر في دي. ليه؟ طبعا هو لازم هيقول لك ليه. تقول له عشان ستار 1 2 3 4 انت محضر نفسك كويس جدا في موضوع الستارز. اوكي؟ على فكره يعني اكيد ده قال لكم على القصه دي في الانترفيو ممكن تحط شويه حاجات عشان يسالك هو. تحط حاجات يعني ايه فيشي كده عشان لازم يقول لك ايه دي، زي مثلا ايه تحط له اكسبيرينس كذا وكذا وكذا. وانا حطيت له مثلا حاجه اشتغلت 6 شهور في نيويورك. لازم يسالني ايه؟ لازم بيقول لي هو انت اشتغلت ايه في نيويورك؟ بديله على دي مثلا 4 5 ستارز. اشتغلت كذا وكذا. انتوا عارفين بيتحملها طبعا اللوجو ها صح؟ ممكن ده يبقى ستار ان الراجل بدا من هنا وصل لهنا. نفس القصه انت تحط في السي بتاعك حاجات عشان تهوك الراجل على الانترفيو يقول لك ايه دي؟ ايه الكتاب ده؟ اشمعنى ادوارد بونو؟ هو بس انا كان عندي مشكله في البروبلم سولفنج كذا كذا سيتويشن وقعدت مع اصحابي وكان من ضمن احد الحلول المطروحه ان احنا نقرا الكتاب او نحضر مع وليد نبيل ونشوف ادوارد بونو وقعدنا وبعدين عملنا السكس هاتس الاسود والواين والبيض تمام ولا وفي الاخر طلعنا برازيل الفلانيه. اكسلنت اكسلنت. كم واحد هيرد الاجابه دي في الانترفيو؟ كم واحد؟ ولا واحد. اتحدى. فلازم تحضر بالظبط حضرتك هتستاند اوت اوف ذا كراود هتقف بره الزحمه فين؟ يعني فين نقطه تميز حضرتك؟ كم واحد بيبعت بعد الانترفيو ثانك يو نوت؟ ثانك يو نوت يعني ايه ثانك يو نوت؟ يعني شكر ايميل شكر ان انا عملت الانترفيو مع حضرتك فور مي بالنسبه لي ات واز ا ليرنينج اكسبيرينس. لكن مش تقول بقى ايه وانا بسال حضرتك اخبار الانترفيوهات ايه؟ واخبار الريكروتمنت ايه؟ خالص. الشغلانه بتاعتك لو ما خدكش هو الغلطان هو الخسران. فكر ايه الكونسيبت ده. لكن ابعت ثانك يو نوت عشان اقول له ايه؟ انا غير البشر اللي انت عملت الانترفيو. انا مختلف. اوكي؟ موضوع ثانك يو نوت هتلاقوا الناس يقول لك ابعت او ما تبعتش. انا المدرسه بتاعت ابعت. اوكي؟ اوكي. طبعا دي بقى بعض الحاجات فيها السترينثز ونفكر ازاي استخدمت يور سترونج سكيل. يعني مثلا لو قلت مثلا عندك انجلش سكيلز قويه جدا هنستخدمها فين؟ هيقول لك انت اقوى حاجه فيك ايه؟ اقوى حاجه فيها الانجليزي. هنا اقول لحضرتك زيو ستار على طول. يبقى انت محضر نفسك. اقوى حاجه فيها الكوميونيكيشن واي اديله ستار. اقوى حاجه فيها موضوع التيم بيلدينج انا ممكن ابيلد التيم. انا تكنيكالي عالي انا اعرف اوصل لين كمبيوتر هاب مش عارف ايه كلام من ده اعرف اوصله في 10 دقائق. خليني اقول لحضرتك كان معايا في شركه سيمنز عملت كذا عملت كذا عملت كذا عملت كذا. يعني تحط السترند وتعمل اكزامبلز يعني تحط عليها اكزامبل والاكزامبل هتقوله ازاي؟ بستارز. مفيش حد هيتكلم ارتجالي هنتكلم بستارز. do not just say it show it. show it ازاي؟ وريها لي بستار. اوكي؟ طيب الويكنس تفتكروا مثلا لو انا فرضا امين مخازن واترفدت لاني سرقت عمله عادي يا جماعه غلطه وندمت وتبت والله تحكيم عادي سرقت عمله انا حرام اقولها؟ طيب انا موافق صح مش هينفع اقولها صح؟ لو انا مش محضر نفسي وبدا يقول لي
هو عارف ان انا اترفدت من الشركه دي. انا عندي موقف بقول لكم عليه، انا خدت احد الاشخاص مرفوض من شركه وخدته الولد كان فيري بروفيشنال في الرد. فيري بروفيشنال. لو انا مش محضر الويكنس بتاعي انا ممكن اتزنق لغايه لما اقول واضطريت اعمل كذا. لكن ممكن اقول مثلا ايه؟ ان انا مهاجم مش منظم، بدات العقده تضيع مني. ممكن اقول نفس العيب ولكن اقول باسلوب تاني. تمام؟ لو عندي 4 5 عيوب، في حاجات منها integrity touching اخدته في الكوميونيكيشن جوهري ويندو. اخدته جوهري ويندو. شفتوا في جوهري ويندو في حاجه اسمها بلاك بوكس تحت كده، not known to self not known to other. في حته فيها known to self not known to other. اوعى تطلع الحته دي. الحته دي خليها سر لغايه ان شاء الله ما حضرتك فدي القصه. يعني انا عايز تقول العيوب الثانيه. يعني في عيوب كتير قوي، انا عصبي، انا مش منظم، انا مسرف كتير جدا، انا خلقي ضيق، بتنرفز على مديري. كل الكلام ده موضوع عليه. كل الكلام ده في الانترفيو موضوع عليه، خلاف مش موضوع عليه. تمام؟ يعني مش فاهم. طيب هو الاخ بيقول هل ممكن اقول ان انا سبت المكان لا يتناسب مع امكانياتي؟ هنرد على السؤال ده في موضوع انت بتغير شرايط كتير ليه؟ سبته عندك. طيب البس ايه؟ البس ايه وانا رايح الانترفيو؟ واضح. تلبس كده وتروح على الحصان. اتس يور جوب. فبيقول لك طبعا فيري سمبل، البس بروفيشنال وير. يعني لبس بروفيشنال. البروفيشنال وير يعني تقف على الميديم، لا انت رايح اكزاجريتنج ولا انت داون اكزاجريتنج. في حاجه اسمها السفن رول، يعني مش عايز اكسسوار كتير. الكلام ده للرجاله والستات. يعني ايه؟ do not exceed ال7 حاجات. يعني تحسبها كده، الخاتم ده ايتم ادي 1، الحزام سكند ايتم ادي 2، القلم ده 3. حلو قوي. ده 3 فاين. انا كده انا فيري جود شيب. مش لازم بقى الحلقه والطرح يعني والساعات. ليه؟ احسبهم السبعه. فاين. حط يعني احسبهم بس دو نوت اكسيد السبعه. كل ما تنزل يبقى احسن. كل ما تنزل ما تحطش اكسسوارز كتيره يبقى احسن. اوكي؟ طبعا في بعض الشغلات محتاجه ايه؟ ايمج وامبريشن. يعني ايه؟ يعني يبص على الساعه البس ساعه، يبص على القلم حط قلم. فاين. طيب البدله يكون لونها ايه؟ بدله ايه؟ اسود. اتس مور فورمال. يبقى انت دخلت على الفورمال جامد قوي. فاين اكسبتد. بس سام تايم يقول لك البس غوامق. بتشوف بعض الاوقات البنوك بيلبسوا على ازرق وكحل، صح؟ خليك في السيف سايد، العبها سيف. خليك في الغوامق. طيب هيطلع واحد يقول لي طب البيج لا، البيج ممكن، بس انا بقول لك السيف سايد انك تفضل على الغوامق. اوكي؟ خليك على الغوامق وخليك على الرول اوف 7. طيب بنات والله ما فيش مره عارف احنا مصممين، مفيش مره ما بعتش الموضوع الا لما البنات يقولوا نفس الكلام، وانا ما كانش عندي حاجه للبنات. جبت لكم حاجه منهم، كان عندي حاجه على السيرفيس. اوكي؟ طيب اتس بارت اوف ذا فيرست امبريشن. زي ما اتفقنا ان هو جزء من الفيرست امبريشن اللي بيتعمل في اول 30 ثانيه، موضوع اللبس. فخليك منمق جدا في اللبس. على فكره اللبس مش لازم يبقى غالي، بس انت حسيت انك عملت مجهود وانت جاي تقابلني. عامل مجهود يعني هاند، يعني انت كده يعني هاندسم بيرسون. اوكي؟ مفيش بيرفكت دريسنج، بس لك وات سوتس. يعني مفيش حاجه انسب حاجه. يعني مش لازم تلبس النهارده الجزمه الضيقه بس انت بتحبها، مش طالب. البس الحاجه اللي انت مستريح فيها. لان شئت ام ابيت هيأثر على حضرتك. يعني هو ده فاكت. طبعا في بقى يعني برايت كولرز، مش عايز الحاجات اللي هي جربطات الازع قوي، الاصفرات في الاحمرات في الكلام ده. ممكن كويسه لو انت رايح تقدم على الكرييتيف جوب، جرافيك ديزاينر او مش عارف ايه، ماشي فاين. عايز تقول لهم انت راجل سيكي ميكي بقى ومبدع، فاين اديله بقى. بس يعني ارجوك خليك على ايه؟ طيب حضرتك لو راح تقدم في شركه زي اي تي ووركس، عارفها؟ اي تي ووركس الناس دول ناس ممتازين جدا ومحترمين جدا وشغالين في مجال اي تي، ما عندهمش الدريس كود. محمد عمر كان بيديهم كورس ليدرشيب، راح لابس بدله الراجل. لا الناس كلها بجينز. دول شغالين ستايل ام بي او، مانجر باي اوبجكتيف. فتاني يوم راح لابس جينز وراح. فدريس واتس ابروبريت اورجانيزيشن.
يعني ما يبقاش يعني انت رايح في اي تي ووركس والبس بدله سوداء، لان هم اصلا كاجوال، يعني ما عندهمش بدل، هم بيروحوا جينز، هم دماغهم كلها في البرودكت اللي بيطلعوه. فخليك برضه افهم طبيعه الكالتشر، بس مش تروح تقدم في وظيفه سيلز والبس كاجوال، هشتغل في المبيعات مش هلبس كاجوال. اوكي؟ طيب بالنسبه للرجاله اخذوا حقهم زياده، بس عايز اقول لك ان هو اللي بيحط في شعره جل ما يتقلقش منه، يبقى الضوافر جرومد. يعني حافظ بس على الموضوع الفيزيكال ابييرنس بتاعك، وشوف لو انت لو امكن معاك بورتفوليو او سوت كيس صغير، شنطه صغيره خش بيها، شنطه جلد يعني، خش بيها الانترفيو، تديك منظر بروفيشنال، تديك منظر احترافي كويس. فندم في حد ليه كومنت؟ مفيش حد ليه كومنت. بالنسبه للومن ليديز ده اللي كتبته على الانترنت، قعدت ادور يعني شفت ايه وات سوت اور كلتشر كمان. اوكي؟ سوليد كلر برضه كونسرفتيف سوت، ما اعرفش يعني ايه كوردينيتد داوز مش فاهمها. مودريت شوز واضح ان هو مش بيتكلم عن الهاي هيل، يعني مش عايز اللي هو الكعب العالي. ليميتد جولري مش عايزين مجوهرات كتير، انا عايز افهم دي بلاش منها. ماشي؟ طبعا برضه يعني لو انت عايز تاخد الايمج بتاعت البروفيشنال بزنس وومن، برضه شنطه بريف كيس with the same concept. اوكي. ايه بقى ال WIIFM دي؟ في اذاعه حد بيسمع ال WIIFM؟ الامبلويرز عايزين ايه؟ الناس اللي عايزين يعينوا حضرتك عايزين ايه؟ بيدوروا على ايه؟ WIIFM باختصار ايه؟ What's in it for me؟ اكيد تسمعوا على القسم. What's in it for me؟ يعني ما هي الفائده العائده عليك؟ طول ما هو قاعد باصص لك ويبص كده وفي دماغه كده، طب ايه الفايده اللي عائده عليا لو عينت هذا الشخص؟ طب من هذا الاجابه ايه الفايده اللي هتعود عليا؟ هتعود على الشركه. عمال يفكر بالكونسيبت ده، فارجوك حاول تديله الاجابات الفائده اللي هتعود عليك بالمنظر ده عامل ازاي. اوكي؟ الكلام ده هيجي ازاي؟ هيجي عن طريق الستارز. هيجي عن طريق الستار، ان كل ستار هتعملها ده عندي لو جه في قسم الانتاج الولد ده هيعمل كذا، هايل رائع ستار، لو عندي كذا هيعمل كذا. اوكي؟ طب على فكره دي حاجه يعني مش كل الناس متمرنين المديرين على موضوع الستارز ده. طيب انا عايز اقول لك حاجه سايكولوجيكال، لو جاوبت بستارز هو رايح يحس ان انت راجل اوبجكتيف، لان الستارز ده السيستم داخل فيه كوانتيتيف، مش عايز ادخلك بقى في تكنيكاليتيز، بس داخل فيه ارقام، الريزلتس يعني ارقام، واي شخص بيحب يسمع رقم. الشخص اللي هو عايز ينجز او يوصل لهدف بيسمع رقم. فيعني اني هاو السيستم بتاع الستارز هيسمع حتى مع الناس اللي مش متمرنه على موضوع الستارز. طيب هو عنده حاجه من ثلاثه. اي شركه بتشتغل بتبص لك على حاجه من ثلاثه في ايا كانت الوظيفه. ايا كانت الوظيفه. جيت مور كاستمرز، انك تجيب له زباين زياده. اوكي؟ وتخلي الزباين يشتروا او يدفعوا اكتر ويرجعوا لنفس المكان كذا مره. هما ثلاث حاجات. اوكي؟ طيب عشان ما تحفظش تفهم، فكر في موضوع كارفور. فكر في كارفور. هو كارفور ايه الهدف بتاعه؟ هدفه ايه؟ اول ما فتح يجيب زباين، جاب الزباين، عمل ايه بعد كده؟ عايز الزباين بدل ينزل السيل، الزباين بتشتري تدفع 50 جنيه 60 جنيه 70 جنيه، يشتروا من عنده مثلا التموين وبعد كده يحطوه مثلا مره في الشهر. دي قصه. وبعد كده عايزهم بدل ما بيرجعوا كل 3 شهور لا يرجعوا كل شهر، واللي بيرجع كل شهر يرجع كل 10 ايام، بدا يحط لعب اطفال ويحط كذا. يعني اي اورجانيزيشن اي مؤسسه لا بتعين حد عينيها على 3 حاجات. حضرتك في ايا كان المكان بتاعك نقي لك حاجه من دول وقول انا بعرف العبها حتى ما تعرفش العبها. انت حضرتك داخل على وظيفه سكرتير فرضا، هتقول لي انا بص انا ماليش في الكلام ده خالص. اقول لك لا ازاي؟ دي في كل الكلام ده، في كل الكلام ده، بس ممكن واحد لينكد دايركتلي وواحد لينكد اندايركتلي. بقى له قصه ان هو لو فرضا بيشتغل على القصه دي ان انت عندك سنس ناحيه كاستمر سيرفيس، خدمه العملاء. يبقى انت مش بس سكرتير بتعمل فايلنج وبتعمل اجنده وبتعمل مواعيد وبتاخد مينس، لا انت اورينتد كمان بموضوع الكاستمر سيرفيس، فانت ممكن تجيبي كاستمرز مور للشركه. دي فكره. وخليني اثبت لحضرتك هذا الكلام حصل ازاي واديله 1 or 2 ستارز. حط الكلام ده في دماغك. وطبعا الناس بتوع السيلز، انا كان عندي برزنتيشن خاصه بتاع السيلز بس الوقت كان بيسمح كنت بعرضها لهم، بس يعني ما اظنش في الانتيك ده هيبقى عندي وقت، بس ممكن تشارك مع اي حد لو على الانترنت عايز يبعت لي ايميل هبعت له برزنتيشن على السيلز
اللي عايز يشتغل في السيلز، ازاي ان هو ممكن يخش يمسك ورقه وقلم يقول له انا ممكن ازود مبيعات حضرتك 33%. ازاي؟ قول له انت مبيعاتك كام كذا كذا كذا، هتحسبها له حسبه بسيطه انت حافظها. يعني اوعى تعملها وانت قال يعني انت ماسك ورقه قلم وبتطلعها من دماغك، نو واي، مش هتيجي. هحفظها لك، هتخش تعملها كانها جايه من دماغك. اوكي؟ دي القصه بالظبط، اتعلمنا كده، اتعلمنا هذا التكنيك. فاين؟ طيب حضرتك عمال تقول بريباريشن نروح نصلي، احضر ايه على الشركه بقى؟ حاطط لك بقى كل الحاجات اللي انت ممكن تعرفها على الشركه. كل حاجه اهي موجوده. طب هل لازم اعرف كل الحاجات دي؟ خالص. لو عرفت حاجه واحده انت كسبان وممكن تاخد الانترفيو. بص مثلا potential advancements، يعني لو دخلت الشركه دي هتبقى فين في 5 سنين؟ مستقبل الشركه فين دي من دلوقتي كمان 5 سنين؟ البرودكت والسيرفيس بتسوق ايه؟ طب الشركه دي مين المنافسين بتوعها؟ طيب اوفيس بوليتكس، هل في بوليتكس جوه الاورجنايزيشن ولا لا؟ اي حاجه. الجولز، اهداف الشركه. طيب هل هي فلكسبل ولا ريجيد ستراكشر؟ في ستراكشر اي اورجنايزيشن في المدير وتحتيه اورجنايزيشن كبيره، يا اما حاجه بيسموها اورجنايزيشن ستراكشر هوريزونتال يا اما فلات. مش عارف هذا الكلام، مش هقول لك حاجه ثانيه. حجمها قد ايه؟ سرعتها قد ايه؟ بتعمل كام في السنه؟ الدريس كود فيها ايه؟ بنلبس فيها ايه؟ بتوزع بونص ولا لا؟ طيب اعرف كل كده؟ هل ممكن اعرف كل الكلام ده؟ نو واي، عشان ما تيأس. نو واي. اعرف حاجه واحده بس. طب هعرفها ليه؟ عشان لما يجي لك تشانس ويقول لك في اي سؤال تحب تساله لي؟ هنا تقول له بقى ايه؟ حضرتك تفتكر البونص ستراكشر بتاعك اللي بتوزعوه 30% احسن ولا فودافون اللي بتعمل بير اكونت 2%؟ وسيبه بكام؟ بتعمل انت ايه كده معانا؟ بتعمل حاجه اسمها ايجو. عارف الايجو؟ عارفين الايجو؟ كل واحد عنده ايجو صح؟ عنده عزه نفس كده. انت بتعمل حاجه اسمها ايجو مساجنج، تعمل له مساج على الايجو بتاعه. اتكلم يا حبيبي، قول اكتر، انت المدير الكبير، وهتلاقيه عمال يتكلم ويحبك قوي. القصه ايه؟ انت بس عرفت معلومه او اتنين. عرفت معلومه؟ تخيل مثلا لو عرفت ان انت بتقدم عند مجموعه السويدي، في سويدي؟ طب دي فاميلي بيزنس ولا مش فاميلي بيزنس؟ طب كام شركه؟ اعرف المعلومه. بقول له طبعا هشام نفس صناعه محمد في الكهرباء اكتر، وهشام شغال في الكابلات. طب ايه الفرق بين كده؟ طب ليه ما تخشش معاهم؟ انت فاهم بقى؟ انت فاهم وداخل على الانترنت وعارف البرودكتس بتاعتنا. يو نيم بقى اي حاجه تريننج. اصل انا مهتم جدا بموضوع الديفلوبمنت بتاعي. فانا شفت ان انتوا دخلتوا وعملتوا تريننج كذا تريننج سيشن، هل انتوا ناويين تكملوا نفس البلان ولا هتوقفوها سريع؟ انت بتعمل ايه؟ تستاند اوت اوف ذا كراود، بتتميز حضرتك عن اي شخص تاني بيقدم في هذا الموضوع. ده بيقول لك بقى keep them in your hearts. الليسته دي اروح لما تيجي الناس تعمل داونلود ممكن تعمل فرنت سكرين وتشوف القصه دي. اوريدي موجوده الباوربوينت برزنتيشن، وحدد اي معلومه والعب بالمعلومه دي اثناء الانترفيو. اوكي؟ طبعا الريسيرش فيز اوف، يعني وانت حضرتك عمال بتدور عشان ده سوق العمل، انا بسمي ده سوق العمل. حضرتك هتميز ازاي في السوق؟ ازاي هتبقى يعني واحد من الناس دي كلها؟ اوكي؟ طبعا في الورك شوبس الصغيره بنقف وبنعمل سوات، وممكن اعدي على واحد كده ابص السوات ده ميك سنس ولا لا قبل ما ينزل بيه. بس طبعا لو وعدوني كده ان شاء الله النهارده او بكره ماكسيمم كل واحد يقعد مع نفسه ويقعد في البيت كوبايه شاي بالجلابيه في البلكونه ويعمل السوات بتاعه. مهم جدا والله يا جماعه. اوكي. طيب النهارده احنا خلصنا لسه محدش ايه الناس عايز تمشي. خلصنا بارت 1. بيقول لك might be knowledge is power. خلي بالك انت جبت نولج وحضرت وشفت الجورنال، شفت وورد اوف ماوس، وعملت ابحاث، وشفت الاورجنايزيشن، وشفت الحاجه ال 20 نقطه اللي كانوا محتاجينهم، وشفت الشركه محتاجه ايه، ودخلت بكل القصه دي كلها. نولج از باور، يعني معلومات عن حضرتك دي قوه، بس التريجر الان والاوف بتاعهم هو الانثوسيازم، الحماس بتاع حضرتك وانت بتتكلم عن نفسك اثناء الانترفيو. فده موضوع الانثوسيازم، وده اللي هنطلع فيه على البيج داي.